Ok. Donc, la séance de مقاتش enregistrée. Donc, كاين كلشي كيركزا كاين وجدة فاش دابا بني ملال وطنجة غابة رشيدية بلاص مراكش أكادير ما كاينش واقع أكادير فاس هما اللي ناقصين. داكور. اوكي اوكي. دونك هاد الكور هذا كيبان لي ما بين لي كور اللي الدراري كيجيو مصعبين بزاف، يعني في أول مرة كتشوفو. دونك لو رول ديالنا هو نبسطوه ونحاولو نفهموه. واخا لا ميكانيك كوانتيك ميكانيك اللي هي شوية صعيبة، يعني ما كتفهمش. بالنسبة لطاق الفيديو غير يحيد الفيديو حسن باش ما يبانش في الفيديو التالي، باش هكا ما إلا حطينا الدراري ما غاديش يبان وجهو. دونك اللي ماكتيفي الميكرو واقيلا جو بونس هادي يلاه جاي من داكور. اوكي دونك اوكي دونك غادي نبداو. جو بونس كلشي غادي يكون كيقرا نفس البروغرام. اول حاجه غادي نديرو، يلا بدينا لي سولاتنا في الجروب، يلا غادي نبداو. دونك اول حاجه اوكي دونك اول حاجه غادي نشوفوا هي لا تيوري كوانتيك ديال لو ريونمون. دونك كيفاش لا ميكانيك كوانتيك كتشوف لو ريونمون ولا كيفاش كتشوف لي زوند. دونك غادي نشوفوا البروبليم ديال لو كور نوار اللي غادي يكون هو الانطلاقه ديال لا ميكانيك كوانتيك. نشوفوا لا لوا دو ديبلاسمون ديال فان، لوا ستيفان، شنو هي اون كاتاستروف الترا فيولي، لي فوتو الكتريك ولا ديوليتي اون كوربيسكول. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه في هاد الشابيتر واحد. دونك اللي ما عنده الصوت راه هو اللي عنده مشكل، دونك حيت اغلبيه الدراري راه عندهم الصوت. دونك اللي ما عنده الصوت سوا يقاد لي بارامتر ديال الاوديو ديالو. بالنسبه للشابيتر الثاني غادي نشوفوا التيوري كوانتيك شنو كتقول في لا ماتيير. اوكي غنشوفوا الموديل اتوميك اللي ديجا شفتو في لاتوميستيك، الدراري اللي كانوا اس ام بي سي ولا ميب. نشوفوا لا تيوري دو بور. دونك هادشي كامل غيرابيل برانسيپ ديال هايزنبرغ، لوند دو ماتيير ديال دو بروي. نشوفوا لي ديفراكسيون ديال لي زيليكترون. نشوفوا هادشي كامل شنو كيعني. شابيتر 3 غادي تكون ليكواسيون ديال شرودينغر اون ديمونسيون، من بعد غادي نجينيراليزيوها ل 3 ديمونسيون. شابيتر 4 غادي نشوفوا لي بارتيكول سوميز ا دي بوتونسييل كاري. دونك نشوفوا يحدث واحد لا بارتيكول في واحد لو بوتونسييل. لو بوتونسييل كاري سي اون ابروكسيماسيون. دونك هنا عندنا جوج ما كيسمعوش. واش كلشي كيسمعني؟ شي واحد يقولوا. دونك خليوها لي في الشات. وي دونك اللي ما كيسمعنيش راه عنده مشكل في لي بارامتر ديال الصوت يقادو. دونك قاد داكور. اوكي دونك غير شي ثلاثه ولا جوج اللي مازال ما قادو البارامتر ديال الاوديو. كما قلت لكم الشابيتر 4 غادي تكون لي بارتيكول سوميز ا دي بوتونسييل كاري. غادي نشوفوا الا حطيتي واحد لا بارتيكول في واحد البوتونسييل شنو غادي يوقع، يعني كيفاش لا ميكانيك كوانتيك كتشوف ليفوليسيون ديال هذيك لا بارتيكول او هذيك لوند، من بعد نسميوها اونت. شابيتر 5 كاين اللي كيديروا كاين اللي ما كيديروش، مي جو بونس اغلبيه كيدير لو فورماليزم ماتيماتيك حيت اللي غادي يكمل الماتيريال غادي يحتاجو، سينو كيعاودوا الرابيل في الاول. شابيتر 6 غادي تكون لي بوستولا ديال الميكانيك كوانتيك. غادي نشوفوا شنو هما لي بوستولا، يعني ابارتير من الاكسبيريونس شنو استنتجنا حطيناه كوم بوستولا. دونك فاش كتسمع بوستولا سافو دير الي ان ديمونطرابل، يعني ما عندناش ديمونستراسيون. شفنا في الاكسبيريونس هادشي هي فري عارفين انها فري وما عندناش ديمونستراسيون. بحال البرانسيپ ديال نيوتن راه صالح يعني من جا الله اعلم. و شابيتر 7 دونك هذا كاين اللي ما كيديروا عاوتاني، اغلبيه ما كيديروش لي زوسيلاتور هارمونيك. جو بونس الدراري ديال اكادير ومراكش واقيلا هما اللي عندهم هاد لو شابيتر هذا التالي. اوكي دونك نشوفوا لي زوسيلاتور هارمونيك كوانتيك. دونك هنايا نورمال كاين لي زوسيلاتور هارمونيك كلاسيك شفتوهم، عندك واحد النابيت شاد واحد لا ماس ام. دونك كنعرفوا ليكواسيون ديفيرونسيال كي رياجي لو موفمون.
Donc, on peut décrire les oscillateurs harmoniques classiques. Je vous d'abord la mécanique quantique qui va que tu vois les oscillateurs harmoniques, les énergies dialogues, etc., etc. OK? C'est bon? Donc, كل شيء عنده تقريبا نفس les chapitres. أو كاين اللي عنده شي شابيتر زايد عاوتاني. دونك كاين بزاف اللي ماشي اليز مع زوم. دونك ماشي مشكل. اوكي. وي كاين اللي كيدير هذيك الترانسفورماسيون د فوري، مي اغلبيه كيدير في لي زيكزارسيس كتكون هي السيري رقم واحد، كيدير داك المشكل ديال فوري وديرها. دونك ماشي مشكل هذيك، نقدروا ندوزوها. هذيك كنديروها كما قلت لكم نديروها رابيل في السيري الاولى، غادي نشوفوا هذوك لي رابيل ديال الفوري. اصلا ما غاديش نحتاجوها بزاف، نخدموها في لي زيسباس ديال اكس بلا ما نحتاجو ندوزو لبي. اوكي. دونك d'accord. Ok. Donc اللي طلق الفيديو يحاول يحيدو باش مي. دونك ندير une petite introduction. دونك بلاتي نفكرها بعدا في لي ريغل اللي يعني في لي سيونس بريفي. دونك اي واحد بغى يحط اون كيسيون، دونك يمكن لكم توقفوني الا فهمتي شي حاجه، وقفني وطرح لا كيسيون باش نزيدو نكملو، ما تخليش للتالي. اوكي. بيان سور لي كيسيون يمكن لكم تحطهم حتى في الواتساب. الا مشيتي عاودتي الفيديو وما فهمتيش شي حاجه غتحطها في الواتساب، غدير غير كابتور ديال ليكرون تحطها في الواتساب وغادي نجاوب عليها. اوكي. واحد الجروب مازال قليل دابا. شنو كاين عاوتاني؟ ومن الافضل يكون في الجروب ديال الواتساب ما يكونش بريفي، باش هكا حيت عندي بزاف ديال لي ميساجات بعض المرات ما كنشوفش اولا كنقرا وكندوز. دونك في الجروب او مو غادي 100% غادي نقرا. داكور. دونك هادشي اللي كاين. ابخي لا سيونس غادي نصيفط لكم لونجسترومون. دونك غالبا لونجسترومون غادي يبقى نحطو حتى لغدين، حيت كاين واحد الديكالاج ديال الوقت ما بيني وبينكم. دونك ما كيعطينيش الوقت، خصني نعس. دونك ياخذ شويه الوقت هاد لونجسترومون واحد. دونك هادشي اللي كاين. والبي دي اف تا هو سنصيفط لكم في هذا. باغ كونط غير اون فوا نسالي لا سيونس سنصيفط لكم البي دي اف كامل. اوكي. دونك هادو هما هادشي اللي كاين. ديجا راكم بديتو مع يوسف، دونك عرفتو الخدمه كيفاش دايره. نبداو دابا المعقول. دونك الشابيتر واحد كما قلت لكم غادي يكون لانتروداكسيون. دونك غادي نبدا بإون بتيت انتروداكسيون باش نعرفوا هاد لي ميكانيك. علاش؟ حيت هاد الموديل هذا واحد الموديل اللي هو مهم بزاف، سيرتو الدراري ديال لافاك حتى الناس ديال الفيستيفال غادي تكمل في لا ريشيرش. من بعد ما غاديش تبقى شي حاجه سميتها كلاسيك. كاين شويه ديال الكلاسيك، مي اغلبيه ديال لي بروبليم سو اللي كاينين في لا ريشيرش هما دي بروبليم كوانتيك. اوكي. يعني واحد الموديل اللي مهم بزاف. دونك لا ميكانيك كوانتيك هي تو سامبلومون، دونك اللي غنعطيها واحد لا ديفينيسيون صغيره. لا mécanique quantique il y a tout simplement le traitement, donc le traitement physique des phénomènes, donc des phénomènes naturels, les microscopiques. Phénomènes naturels microscopiques. Donc, je nous en fait le monde le juge ديال الحويجات. كاين لو موند ميكروسكوبيك اللي هو لو موند ديال لي اتوم، لي موليكول، سوباتوم يعني ما تحت الذره.
وكاين لو موند ماكروسكوبيك اللي هو اللي كنعرفو هنايا. دونك هنا فاش كتكون قدام النانو، دونك واحد نانو لتحت انتيريور النانو. اوكي. ولو موند ماكروسكوبيك كما قلت لكم ديجا شفتو، يعني شفتو درتو ليتود ديال لي زوسيلاتور ديال واحد لا ماس ام بو ماتيريال تاتاشي. دونك هادشي كامل كيتسمى لو موند ماكروسكوبيك. دونك في هذا لو موند ماكروسكوبيك كنستعمل لا فيزيك كلاسيك. شنو كنقصد بلا فيزيك كلاسيك؟ دونك كنقصد بها تو سامبلومون ميكانيك ديال نيوتن، l'électromagnétisme, thermodynamique, etc. Donc هادشي اللي قريتو كامل في البروميير اني كيتسمى لا فيزيك كلاسيك. وهنايا باش نوصف لي زاتوم ولي موليكول، هذا فيزيك كلاسيك ما كتصلح حتى شي حاجه، ما خدامش. يعني لا لوا نيوتن ما خدامش على لي زاتوم وعلى لي موليكول وعلى لي كوارك اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي. دونك هنايا غادي نحتاج لا ميكانيك كوانتيك. من بعد غادي نشوفوا شنو هي في كاين المشكل باش بدات هاد لي ميكانيك. اوكي. دونك ماكرو ميكرو. في الكلاسيك كاين حتى لا تيوري ديال لا ريلاتيفيتي، حتى هي سي اون تيوري اللي هي كلاسيك. دابا غادي ندوز لا تيوري كوانتيك ديال لوريونمون. دونك لوريونمون في لا فيزيك كلاسيك باش كنشرحو دونك كنحتاج دونك ندوز دابا الشابيتر 1. دونك قلنا لا تيوري اللي ديجا حضر لا سيونس الاولى بيبليك غادي يجي شويه ممل هادشي حيت كنعاودو لا تيوري كوانتيك ديال لوريونمون. غادي نحاولوا نزربوا دابا ساعتين عندنا شويه الوقت. دونك كما قلت لكم لا فيزيك كلاسيك عرفات واحد لو سوكسي يعني في لا بلوبار ديال لي كالكول في لا فان ديال القرن 19. دونك تقريبا جميع لي بروبليم لقينا لهم الحل ديالو، يعني الثيرموديناميك، المشاكل ديال الثيرمو، المشاكل ديال الالكترومغنيتيزم، الميكانيك ديال نيوتن اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك ما بقى حتى شي بروبليم، بقاونا جوج ديال لي بروبليم. دونك هادوك جوج ديال لي بروبليم en fait هما اللي غادي يعطيوني سكون ابل لا ميكانيك كوانتيك. دونك لو بروبليم الاول كان واحد لي ريزولتا نيجاتيف. دونك لي ريزولتا نيجاتيف دو ميكلسون اي مورلي. تكون ديجا سمعتو بهاد لي زيكسبيريونس. دونك ميكلسون وهاد مورلي هذا شنو لقاو بان لا فيتاس ديال لا لوميير elle est constante quelle que soit la vitesse ديال الريفيرونسيال. اوكي. est égal à c. علاش هذا نيجاتيف؟ علاش سموها نيجاتيف؟ حيت على ليبوك اللي كنخدموا لا ميكانيك ديال نيوتن. لا ميكانيك ديال نيوتن شنو كتقول لي لا فيتاس ابسولو est égal à la vitesse relative plus la vitesse d'entraînement. يعني توجور عندي هاد لا فيتاس دونترينمون دي زايده. اوكي. باغ كونطخ في لا فيتاس ديال اللوميير لا فيتاس ابسولو ديالو ديما كنلقاها كتساوي لا فيتاس غولاتيف، ما كاينش لا فيتاس دونترينمون. يعني تو سامبلومون الا شديتي واحد المركبه اوكي طلقتي منها واحد الضوء لا لوميير وحسبتي السرعه ديال هذا الضوء هذا غادي تلقاها هي السي. هاد المركبه بيان سور هي فيكس ما كتحركش في الاول، وواخا تحرك هاد المركبه هادي بواحد لا فيتاس واخا تكون كبيره، تقدر تقول لي حقا السي راه واحد لا فيتاس اللي كبيره بزاف ولا فيتاس ديال المركبه اللي نيجليجابل ديفون سي دونك لا فيتاس دونترينمون اللي نيجليجابل ديفون سي دونك عليها كنلقاو سي. لا واخا تاخذ هاد المركبه هادي وتصيفطها حتى هي بلا فيتاس ديال اللوميير نورمالمون. الا سولتك شنو هي لا فيتاس ديال اللوميير، الا كانت المركبه غاديه بالسي وصيفطتي لا لوميير اللي كيتوا السرعه ديالو هي السي، دونك نورمالمون لا فيتاس توتال شنو تكون؟ هي جوج سي. اوكي. عارفين لا لوا عقلتوا عليها ديال لا لوا ديال كومبوزيسيون دي فيتاس اللي هو واحد لا لوا اللي هو لوجيك. اوكي. دونك عندي دونك باش نشرح لكم هاد لا لوا هذا. اوكي. دونك انت جالس في وسط التران، واحد ملاحظ على برا، دونك هذا هو لو روبير ابسولو، هذا التران هو لو روبير ريلاتيف، وشي واحد كيتحرك في وسط التران.
اوكي هذا كيتحرك في وسط تران بواحد 10 كيلومتر باغ اكزومبل. التران قلت لكم كيمشي مثلا ب 100 كيلومتر باغ. اوكي دابا الا سولتك لا فيتاس ديال هذا بارابور هذا شنو غادي تكون؟ كتستعمل هاد لوا تو سامبلومون لا فيتاس دونك هذا نسميه لو روبير ار 0 دونك لا فيتاس دو ام لو روبير ار 0 شنو هي لا فيتاس ديالو في وسط لو ترام اللي هي كتسمى لا فيتاس ريلاتيف دونك هي لا فيتاس ريلاتيف ديال ام زائد لا فيتاس ديال لو ريفيرونسيال ديال الترام اللي هو 100 كيلومتر باغ. دونك او توتال شنو هي لا فيتاس دو ام بارابور هذا هي 110. هنا بيان سور راه كنهضر بارابور هذا اللي جالس على برا سي بون. ولا سولت شنو هي لا فيتاس ديال هذا اللي بالغوز الموف بارابور هذا اللي بالكحل راه فيكس ما كيتحركش في وسط التران. شو غادي يقول لي اولا يكتب عليا؟ هي 10 كيلومتر. هي 10 كيلومتر دونك هذا بارابور لهذا اللي جالس معاه راه 10 كيلومتر مي بارابور هذا على برا خصك تزيد لا فيتاس ديال التران 100 كيلومتر. دونك هذا هو هذه هي لا لو دو كومبوزيسيون ديال الفيتاس. في لا لوميير هذا لو ما صالحش هذا راه نورمالمون سي لو اللي هو لوجيك خصو يصلح في اي وقت ما يمكنش تفيولا هاد لا لوا هذه بحال الثيرموديناميك. اوكي مي فاش داروا هما هاد لي ريزولتا ديال طبقوا هادشي على اللوميير ديما كيلقاوه هي السي كاين كو سوا لا فيتاس ديال لو ريفيرونسيال ريلاتيف. اوكي دونك طاح مشكل هنا ما ندخلوا في ليسباس طون يعني ما بقاش الزمن يعني باش تكاردي هاد لا فيتاس اللي كونستون خصك جوج ديال الحويجات. كنعرف بان لا فيتاس سي اون ديستونس او على ليسباس على لو طون ديستونس على لو طون ياك يعني باش تبقى هاد لا فيتاس اللي كونستون سوا ليسباس خصو يديلاتا و لو طون خصو يصغر او العكس لو طون خصو يكبر وهذا يصغر باش يبقى توجور لا فيتاس اللي كونستونت. Ça veut dire quoi le temps et se délate ça veut dire الثانيه ما غاديش تبقى هي الثانيه. دونك هنا غادي ندخلوا في واحد المفهوم واحد اخر اللي غادي يتسمى ليسباس طون الزمكان. اوكي غادي نهضروا يعني ما غاديش يبقى لو طون هو ريلاتيف كما نيوتن غادي يولي لو طون لا ما يبقاش ابسولي غادي يولي لو طون الى ريلاتيف في هذه الحاله يعني il dépend des référentiels. ça veut dire الا شديتي جوج ديال التوام نورمال عندهم نفس العمر شديتي هذا صيفطتيه خارج الكره الارضيه وصيفطتيه يتسارع في الكون ومشى بواحد لا فيتاس بيان سور خصها تكون كبيره حيت هاد لي زيفي ديال لا ريلاتيفيتي خص لا فيتاس تكون قريبه للسي. اوكي دابخي نيوتن فاش يرجع هذا شحال تكون عنده لاج ديالو دابخي نيوتن هاد الجوج هادو واش يكون عندهم نفس لاج ولا غيتبدلوا لاج؟ غادي يتبدل لاج واقيلا. لا نيوتن بعدا مشيو مع نيوتن جوج توام واحد مشى سافر ورجع غادي فاش يرجع غادي يبقى توجور نفس الوقت اللي داز عند لافاب داز عند هذا. اوكي دونك علاه كيقول بان لو طون الي ابسولو ما اي دو فو با لي ريفيرونسيال بالنسبه لنيوتن هادشي. ولكن بالنسبه لاينشتاين راه فاش يمشي هذا يسافر بالسي ولا يمشي قدام غير واحد لي تروك اللي كاين في السباس اللي هما لي ترو نوار يمشي يوقف قدام لو ترو نوار غادي يوقف عنده لو طون ما غاديش يتحرك عنده لو طون يعني يمكن له يعيش للابد. هذا السيد هذا اللي مشى يعني فاش يضرب دوره وغادي يرجع لعند هذا غادي يكون كبار على هذا. دونك هذا كيتسمى البروبليم ديال لي جيمو. دونك هذه ليدي ديال اينشتاين باش يفسر هذه لا ريلاتيفيتي ديالو. دونك دابخي اينشتاين لو طون الي ريلاتيف يعني لو طون اللي عند هذا في المركبه ديالو اللي سافر بها راه ماشي هو نفس الزمن ديال هذا. تقدر هذا تكون عنده نهار هو 24 ساعه هذا يكون عنده نهار هو عامين و 3 سنين. دونك بالنسبه لاينشتاين تي اللي كاين في المركبه تي بريم اللي ديفيرون دو تي بالنسبه لنيوتن تي ايغال تي بريم يعني نفس لو طون الزمن اللي كاين في الارض هو الزمن اللي عند هذا في الارض. دونك ما غاديش ندخل في هذا الشيء بزاف دونك باش ما نكلفكمش لوبجيكتيف. دونك قلنا هذا لو بروبليم كيتسمى لو بروبليم ديال لاتير او لي ريزولتا نيجاتيف ديال ميكلسون لي مورلي. الحاجه الثانيه اللي طاحوا فيها لي فيزيسيان هو لو بروبليم لو ريالمون دي كور نوار. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالي. دونك نجيب واحد ليماج. دونك بالنسبه الى خديتي كنعرفوا بان الى شديتي نامبورط كيل اوبجي وسخنتيه شنو كيوقع له اللون ديالو. دونك
دونك نيمبورت كيل اوبجي خديتيه بديتي كتسخن فيه عنده واحد اللون. دونك هذا سي ملاحظه اللي يونيفرسال، يعني صراحه في نيمبورت كيل اوبجي اللون ديالو كيكون حمر كيولي اورانج كيولي بيض. دونك حنا بدماغنا توجور البيض هو شي حاجه اللي هي فروه، مي اون فيت شي حاجه بيضاء راه هي اللي سخونه بزاف. دونك فاش كتشوف ايطوال بيضاء راه صافي دير راه فيها جهنم تما. اوكي، حمراء راه برد على البيض. اوكي، دونك توجور اون فوا كتسد شي حاجه كتسخنها اللون ديالها كيدوز من الاحمر للاورانج للجون حتى كيولي بيض. دونك بيض صافي دير لا طومبيراتور اللي فريمون كبيره بزاف. اوكي، دونك شنو يمكن لي نقول هنا؟ دونك نكتبها واحد لا رومارك. كاين شي واحد عنده شي كيسيون؟ داكور، اوكي ماشي. اوكي، دونك شنو قلنا؟ ملاحظه. دونك lorsqu'on chauffe un corps, ça veut dire يعني غنطلع لا طومبيراتور ديالو. دونك قلنا كيولي يعطيني، دونك هادو راه اون فيت هاد لاكو هادي راه سي اون كولور، يعني راه ان ريونمون. هادشي اللي كيعطيني اللي كنشوف انا راه دي ريونمون ماشي تو سامبل غير لون، راه ان ريونمون. دونك قلنا il commence à briller ou là émettre du rayonnement. Il commence ok. Donc on a نستعمل le terme صحيح rayonner. Donc كنقولوا بان elle émet de la lumière. Ok, bien sûr كما قلت لكم lorsque la température augmente, donc lorsque T elle augmente, la couleur de la lumière elle change. La couleur change. Ok, donc des remarques كنلاحظوها ديما. المشكل هنايا دونك الا خدينا دونك انا نفسر بعدا نحط لا ديفينيسيون ديال لو كور نوار، عاد ندوز نشوفوا المشكل اللي كاين في هذا لو كور نوار. دونك حيت زعما بين لي كيسيون دو كور كيقول لك شنو هو ان كور نوار. اوكي، دونك ان كور نوار ماشي زعما لا كولور ديالو اي نوار، مي تو سامبلومون هو ان كور. دونك سي ان كور creux. Donc un corps noir est un corps creux, يعني في واحد تقيبه dont les parois externes ديالو dont les parois نبدا بالباروا interne مالهم ils peuvent absorber et émettre bien sûr de la lumière ولا des rayonnements حسن des rayonnements. Ok, bien sûr, des rayonnements, ils sont de toutes les longueurs d'onde, toutes les longueurs d'onde, ou les parois externes, parois externes, malheureusement, sont imperméables au rayonnement. Donc, les rayonnements sont imperméables au rayonnement, parce qu'il y a un équilibre à l'intérieur. Ok, donc il a brisé un lancement, schéma. Donc, هذا هما les parois internes، يعني داك الجزء الداخلي ديالو هذا هو الباروا اكسترن. اوكي، دونك هذه الباروا اكسترن. دونك كما قلت لكم الباروا اكسترن مالها ما كتخليش الريونمون يدخل، يعني الا كان واحد الريونمون هنايا جاي ما غادي يضربو غادي يمشي، يعني ولا تابسورب لداخل ما غاديش يدخل للانتيريور. وهنا بيان سور كما قلت لكم لي باروا انترن، يعني الا سخنتيه قلنا الا سخناه الا طلعنا لا طومبيراتور ديالو شنو قلنا نامبورت كيل كور الا طلعتي لا طومبيراتور ديالو شنو كيدير؟ ايمي كيعطينا ان ريونمون. هاد لو ريونمون داخل ديال لو كور غادي يبقى يترفليشا بهاد لا مانيير هادي. اوكي، بيان سور الا بغيت ندرس هاد لو ريونمون خصني ندير واحد التقيبه صغيره. اوكي، بون نشوف شي ريونمون مثلا غادي يضرب هنا وغادي يضرب هنا وغادي يخرج ليا هنايا، وغادي ندير هنا واحد لو ديتيكتور باش نعرف لا دونسيتي ديال الانرجي ديالو، لا كولور ديالو اكسيتيرا اكسيتيرا en fonction de la température bien sûr à l'intérieur.
علاش غادي ندير تقيبه صغيره بزاف ما خصهاش تكون كبيره حيت باش نحط ماهيش ليكيليبر لداخل حيت هذا راه اون ليكيليبر دونك باش يبقى ليكيليبر على الانتيريور خص التقيبه هذه تكون صغيره نيجليجاب دوفون سينو عاوتاني لوغيرمون غادي يجيني على برا وغادي يحطم لي ليكيليبر وحنا قلنا بان لو كور نوار ما خص حتى شي غيرمون يجي على برا كلشي يكون هذاك الشيء داخل ولا غادي ندرس اوكي اوكي دونك فهمنا هادشي قلنا فاش كنطلعوا على طومبيراتور ديال دونك يكون عندي ان ايكيليبر وباش ندرس داكشي اللي كاين على الانتيريور قلنا كنديروا هذا لو كرو هذا بيتي كرو باش ندرس هاد لوغيرمون دونك هاد لوغيرمون اللي كيخرج ليا هنا راه هو لوغيرمون دي كور نوار سي بون بيان سور هذا اكسبيريمونطالمون يمكن لي نشد شي فران فور على الانتيريور دونك على برا ما كيخلي حتى شي حاجه تدخل ويمكن لك تدرس تعتبره كوم كور يعني ابروكسيمي كوم ان كور اولا الشمس دونك بما ان الشمس واحد لو كور كبير يعني ما كي يعني il reçoit pas de radiation بزاف ديال لي رادياسيون من الاكستيريور اوكي دونك هذا الشمس ساوي بامكانه نعتبره كوم ان كور نوار وابارتي من لو ريونمون ديالو اللي كيوصلني للارض يمكن لي دونك غادي نشوفوا كيفاش كنحددوا لا طومبيراتور ديال الشمس غير من الارض يعني غير من لو ريونمون اللي كتعطيني يمكن لي نطلع على طومبيراتور ديالها غندوز دابا لي ميسيون اكسبيريمونطال شنو لقينا دونك هادشي فاش نشدد لو ريونمون في الديتيكتور غنشوفوا لي ميسيون اللي كيعطيونا دونك ميسيون اكسبيريمونطال اوكي كاين شي كيسيون غير ابروكسيماسيون يمكن ابروكسيميها كوم ان كور نوار علاش حيت كما قلت لك الخاصيه ديال لو كور نوار انه ما كيستقبلش لو ريونمون على برا دونك الشمس بما ان كاين في الفضاء صعيب لو ريونمون يدوز في الفضاء دونك يمكن لي نابروكسيمي بان الشمس حتى هي ما كتاكسبتيش يعني الى ايزولي والانتيريور ديالها عندي بزاف ديال لي رياكسيون دونك بحال اللي عندي هنايا هذا رياكسيون عندنا دونك كتامي ان ريونمون دونك يمكن لي نحط لابروكسيماسيون بانها ان كور نوار بيان سور كاين دوطخ ريزون سي بون داكور اوكي دونك دابا غادي ندوز لي ريزولتا اكسبيريمونطال دونك غادي نتراسي لا دونسيتي ديال لينيرجي دونك غنتراسي la densité donc d'énergie, bien sûr du champ électromagnétique, à l'intérieur de la fois, on met il y a epsilon ou la E, T, en fonction de la fréquence. Calca, bien sûr, elle est proportionnelle à l'intensité de l'orientement du corps noir, donc l'intensité de l'orientement du corps noir, en fonction de nu. واحد ندير واحد لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي دونك حنا شنو غادي ندير سواء كنتراسيو لانتونسيتي سواء غادي نتراسي لا دونسيتي دينيرجي اون فونكسيون ديال ني دونك فاش كنتراسي هاد لا دونسيتي هادي دونك كنت عندي ايماجيني واجده اوكي دونك عندي ايماجيني كنلقى شي حاجه بحال هكا اوكي دونك هنا تراسي اون فونكسيون ديال لامدا دونك كاين اللي كيتراسي اون فونكسيون ديال ني كاين اللي كيدير اون فونكسيون ديال لامدا كاين حتى شي مشكل غير هاد لي كور بيان سور غادي تانفيرسيو شي شويه حيت لامدا هي عندها علاقه بالانفيرس ديال لا فريكونس اوكي دونك هنا كنفيكسي لا طومبيراتور وكنحسب هاد لا دونسيتي دينيرجي اون فونكسيون ني اوكي دونك هنا كتلاحظ بان هاد لي كور كامل il passe par un maximum ياك الا طلعتي لا طومبيراتور هنا 5000 كلفين هنا 5500 وكتلاحظوا بان هذا لو ماكسيموم مالو كل ما تزاد لا طومبيراتور فين كيديبلاصا في هذه الجهه ياك غادي كيكحد لنا بيان سور عندي واحد لا لوا بان تي ايت ايغال 0 كلفين لي كور مالهم ils n'émettent pas de rayonnement n'importe quel corps ما كيعطيناش ان rayonnement في تي 0 كلفين 0 كلفين ça veut dire que les atomes ما كيتحركوش يعني il y a pas de rayonnement donc الا بغيت نتراسي حتى 0 كلفين غادي تكون شي حاجه بحال هكا
يعني با دو ريون با، يعني ما عندهاش انتنسيتي. اوكي. شنو يمكن لي نلاحظ عاوتاني؟ دونك قلنا هنايا غنحط هنايا ريزولتا كاملين. دونك اول حاجه لا دونسيتي دينيرجي تي ايكال ا زيرو، فكلشي كيبدا من هاد لانستون هادي. دونك لا دونسيتي في نو ايكال ا زيرو، مالا اللي ايكال ا زيرو كيلكو سوا تي، يعني كيلكو سوا طومبيراتور كلشي كيدوز من هنا. قلنا il existe un maximum. Ok, donc un maximum de nu t, quel que soit t, واحد لامدا زيرو ولا ني زيرو. دونك باش نقول لامدا زيرو ني زيرو. دونك هو هاد البوان هادي اللي هنا اللي لكم كديبلاصا في هاد الاتجاه هذا. زيد في الانفيني دونك شنو كيوقع ليا؟ دونك لا ليميت باش كنصيفط ني ولا لامدا لانفيني. دونك شنو كيوقع هنايا؟ لي كورب كاملين كيهبطوا. دونك هنايا كيهبط للزيرو، كلشي كيتلاقى هنايا في الزيرو. شنو باقي شي غموض واحده اخرى؟ اوكي دونك وي كل ما طلعت لا طومبيراتور وي دونك هنايا دونك هاد لير هذا غادي تسمى هو لا بويسونس لير اشوري. دونك كل ما طلعت لا طومبيراتور كل ما هاد لير هذا كيكبر. ياك مثلا في 5500 هذا هو لير هذا هو لير لانتيغرال زعما ديال الانرجي اللي هو لا بويسونس. دونك فاش كبرات لاخر طلع راه كبر حتى لير اشوري ياك. دونك هذا غادي نحطها هنايا. دونك لا بويسونس بعدا دونك لير اشوري غادي يكون هو سي اون بويسونس. لير اشوري اللي هو كيما قلت لكم لانتيغرال من زيرو لانفيني ديال ايبسيلون نو دي ديال نو اللي هو سي اون انرجي. دونك لا densité d'énergie يعني سي اون انرجي بار فوليوم par temps اللي هي سي اون بويسونس. اوكي او لا بويسونس سور فوليوم حيت الانرجي بار طون هي لا بويسونس خصك تقسم على الفوليوم. دي بويسونس سور فوليوم غنرمز لها هي بي دو تي. اوكي دونك l'air assuré en fait c'est une puissance sur unité ديال الفوليوم. اوكي دونك هذا هو الموضوع. دونك هادشي كامل كما قلت لكم جبدناه من ديتيكتور اكسبيريمونطال. دونك هادشي كامل غير دي زيكسبيريونس. اوكي نزيدو نكملو. هاد لا بويسونس هادي فاش كنحسبوها كنلقاوها الي بروبورسيونيل. دونك لا بويسونس كنلقى الي بروبورسيونيل تاع لا بويسونس 4 بواحد الكوفيسيون سيغما. دونك هاد لا لوا هادي غادي نسميها لا لوا د ستيفان. سيغما بيان سور عندها اون فالور. دونك سيغما عرفتش اش سميتو نورمال كيعطيوها في الاخر الا كنتي تخدم بها كيعطيوها لك هي 10 سنين ناقص 22 واط. خصني نعقل على الوحده ديالها. دونك واط سنتيمتر موان 3 كيلفين موان 4. حيت قلنا هادي سي اون بويسونس بار يونيتي دو فوليوم يعني سي دي واط سنتيمتر موان 3. الا بغيتي سيغما تجيبها حتى ل6 تجي كيلفين موان 4. اوكي دونك واش عرفتوا نجبدو الوحده. دونك هذا هو لا لوا ديال ستيفان. هاد لا لوا كما قلت لكم سي لا لوا اللي هو امبيريك يعني من ليكسبيريونس. اوكي دونك هذا خصنا نديرها بالي بان هذا راه جبتو من ليكسبيريونس يعني راه فري. كاينش كاين واحد لا لوا واحد اخر اللي هو لا لوا دو فين اولا كاين اللي كيسميه لا لوا دو ديبلاسمون دو فين. دونك كيقول لي بان هذاك لو ماكسيموم هذا لو ماكسيموم هذا اللي هضرنا عليه قبيلات لو ماكسيموم اللي عندي هنايا en fait عنده une relation donc مع la température. donc lambda 0 اللي هي C على ني 0 est égal à 2.9 على T. وهنايا خصني نعتبر بان لامدا بالمليمتر. اوكي سينو خصني ندير التحويلات ديالي. دونك حتى هذا لا خصني نعقل عليه. دونك هذا كما قلت لكم حتى هذا سي لوا اللي هو امبيريك يعني ابارتير من ليكسبيريونس كلشي جبتو من هنا. راسيت لي كور ديالي في ليكسبيريونس
لاحظت بان لا بويسونس ديبون ديال تي او 4 يعني الا بغيت نديمونطري هاد لا لوا تو سامبلومون بالاكسبيريونس شنو كنديرو تشد لا بويسونس وتشد تي مثلا تجرب لا بويسونس اون فونكسيون ديال تي تجيك شي حاجه بشكل اون فونكسيون ديال تي او كاري دونك اون فونكسيون ديال تي 4 تجيك بحال اون دروات ولا طونجون ديالها هي سيغما دونك كنقول بان بي ايكال سيغما فوا تي اوكي دونك حنا كنبقى نتراسيو لي كور دونك هاد صح ما عندكمش لي تي بي مي نورمالمون يمكن لك تجبد هاد لا لوا هذا لا لوا دو فين قلنا يكونسيرن لو ماكسيموم ديال لي كور ديالي اوكي دونك دابا حطينا هادشي كامل اللي جبدنا من الاكسبيريونس غادي ندوز دابا نشوف لا تيوري كلاسيك شنو كتقول لي في هادشي بالنسبه لي ديمونستراسيون ما غاديش نديرو غنخليهم حتى التي دي سيرتو لينيرجي كيديروا جوج لينيرجي دونك لا تيوري كلاسيك دي ريونمون اوكي دي كورنوار بيان سور دونك شنو كتقول لي لا تيوري كلاسيك كنستعمل بيان سور كنسمع الالكترومagnétisme مع الثيرموديناميك سي ان بروبليم ديال الالكترومagnétisme مع الثيرمو يعني عندك واحد لا كافيتي ا سيغتان تمبيراتور دونك ثيرموديناميك elle émet des rayonnements ça veut dire l'électromagnétisme ok وجوج فيهم داخلين في لا فيزيك ستاتستيك كلاسيك نستعمل لي لوا ديال لا فيزيك ستاتستيك كلاسيك حيت عندي بزاف ديال لو ريونمون دونك خصني نتريتيه دو مانيير ستاتستيك اوكي دونك اللي تريتا هاد لو بروبليم هذا كتسمى لا تيوري ديال غيلي جينز او لا فورمول كلاسيك ديال غيلي جينز شنو لقاو دونك هاد غيلي جينز دونك غيلي جينز دونك ils ont calculé كما قلت لكم d'une manière اللي هي كلاسيك يعني نوتيليزو الالكترومagnétisme مع الثيرموديناميك غيلقى بان انرجي غنسميها الانرجي ديال غيلي جينز او لا دونسيتي دينرجي ديال غيلي جينز لقاوها كتساوي هاد لا فالور هادي 8 بي كا بي تي على سي على بويسونس 3 فوا نو او كاري اوكي خلاص هاد لي كونستونط كاملين كنعرفوهم كا بي لا كونستونط ديال بولتزمان تي لا تمبيراتور اكسيتيرا اكسيتيرا نو لا فريكونس دونك شنو نلاحظ هنا نلقى بان لا دونسيتي دينرجي الي اون فونكسيون ديال نو او كاري داكور دونك هذا باش نديمونطريو هذه كما قلت لكم سواء غادي نعطيكم ديمونستراسيون ديالها يعني حيت طويله شي شويه جبدوا هذاك الشيء اللي قريتو كامل في لا فيزيك ستاتستيك ما قريتوهاش دونك عرفتش عندي لي لوا هنايا محطوطين كتستعمل واحد لونسومبل كتستوعب بان لا ماتيير تو سون دي اوسيلاتور هارمونيك chaque oscillateur harmonique il émet واحد نشوف عندي هنا الوا كامل دقيقة اوكي دونك ما عنديش هنا ديمونستراسيون كاملة مي ليدي ديال هاد غيلي جينز كو هاد لو rayonnement اللي جايني هنا il provient donc le rayonnement du corps noir provient d'un ensemble اللي هما les atomes dans l'ensemble d'oscillateurs harmoniques ok donc oscillateur harmonique كما تكون هما les atomes ولا les molécules donc atomes ou bien molécules اللي كيفورمي حيت en fait هذا راه c'est un problème d'interaction ما بين la matière و la lumière ياك حيت شكون اللي كيعطيني la lumière les paroles ماشي مكونين ديال l'orient du corps noir راه مكونين des atomes يعني une atome كتغوسوا la lumière اللي قلنا جاي جيم اون اوتر اتوم حتى هي تفيبرات حيت لا تمبيراتور ما تنساش بان هذا لو كور نوار راه عنده اون سيغتان تمبيراتور ديفيرون زيرو ça veut dire quoi une température différente zéro ça veut dire que les atomes ils bougent ça veut dire quoi les atomes ils bougent ça veut dire qu'ils sont excités والاتوم فاش كتكون اكسيتي خصها ترجع ضروري ترجع ليطا فوندامونتال دونك فاش كترجع لديك ليطا فوندامونتال كتطلق لي ان ريونمون دونك هذاك لو ريونمون عاوتاني كيضرب في واحد لوطر اتوم كيمشي عاوتاني هكا دونك هذا اون فيت سي ان بروبليم d'interaction une interaction rayonnement matière
OK. Donc الا فهمت هذا لو فينومين هذا راه en fait راني كنفهم لا ماتيير. الجروب شفت شي واحد ما كيسول واش كلشي كلير، يقوم تقطع الاخر كنضرب هادي. Oui, monsieur. اوكي دونك كلشي باين، جاب له بحال C'est كندشي clair. بالحضاره. داكور اوكي داكور. دونك جو بونس كلشي شاف هادشي، دونك الا ما كاينش لي كيسيون بزاف. اوكي دونك هذا الميكانيك كوانتيك كاين اللي كيسمى لانتيراكسيون ريونمون ماتيير، دونك هذه سميه واحده اخرى ديال الميكانيك كوانتيك. دونك غادي ديمونطريو هذا لي جينز بان هاد لا دونسيتي، دونك هذيك لا فيزيك ستاتيستيك نورمالمون الدراري اللي غادي يكملوا في ماتيريو اس 5 غادي ديمونطريو بان لا دونسيتي دينيرجي كتساوي هي لو نومبر ديال هذيك لي اوسيلاتور فلا فالور موين ديال لينيرجي ديال شاك اوسيلاتور. دونك عندك بحال عندك هنايا ان اتوم وكل اتوم كتيمي ليا اون انرجي. انا كنشد هذيك لا موين ديال لينيرجي، دونك هما كالكيلو هاد لا موين ديال لينيرجي. دونك موين ديال لينيرجي هنايا هي كبي وهاد ان ال ديبون بنو، دونك لقاو بانه هو هذاك وي بي سور سي 3 ني او كاري. اوكي هنا سي 3. دونك الا بغيتي هنا تكتبها اون فونكسيون ديال لامدا، دونك ان لامدا تكون هي وي بي على لامدا على بيسونس 4. اوكي دونك هنا عندي قلنا لقاو دونك هذه لا دونسيتي اللي غادي نلقى. نكتب لا دونسيتي كالكولي لا دونسيتي كما قلت لكم. هذا نقدر سوا نديروها في التي دي سوا سيتاكم ديمونستراسيون كامله. دونك لاحظوا لقاو هذا لوا ابارتي من لا تيوري. دونك هذا راه سي تاع لوا اللي ماشي اكسبيريمونطال، هذا راه تيوري. من لا تيوري جبنا هادشي. غنشوفوا لي بروبليم مع هذا لوا هذا. دونك اول بروبليم شنو كتلاحظوا؟ شي حاجه اون ني او كاري. الا بغيت نرسمها شي حاجه فيها ني او كاري ولا دونك غتكون شي حاجه دايره بحال هكا. دونك هذه هي لا فونكسيون اكس او كاري. دونك بالنسبه لي سيغتان تمبيراتور باغ اكزومبل تي 1، بالنسبه لي تمبيراتور تي 2 باغ اكزومبل سوبيريور تي 1. اوكي دونك هذه هي لا فونكسيون اكس او كاري. يلا نرجع دابا لي لوا ديالي. ان كما قلت لكم هاد ان جبدوها من لا فيزيك ستاتيستيك هو لو نومبر ديال لي اوسيلاتور على دونسيتي ديال لي اوسيلاتور بار فوليوم. دونك ديمونطر عليه بان كتساوي هذيك لا فالور. اوكي دونك ما عرفتش كلشي دار الديمونستراسيون ديالها في الاخر، سينو جو بونس محاش كيديرها كيحطها لكم نيشان حيت حتى شويه ديال لا فيزيك ستاتيستيك شنو هي لا فالور موين اكسيتيرا اكسيتيرا شنو هي لونسومبل ستاتيستيك كانونيك. دونك كاين بزاف ديال لي تيرم اللي دونك جو بونس انكم ما كديروش ديمونستراسيون الا باقي كنعقل. اوكي دونك قلنا بان لا دونسيتي دينيرجي ديال لي جينز مالها الا مشات نول لانفيني. هنا راه عندي نول، هنا لا دونسيتي دينيرجي خلاص. هنا فاش كنكتب تي يعني ان تمبيراتور تي دوني عليها كندير لانديس هنايا تي. اوكي صافي يعني ان تمبيراتور تي 1 ولا تمبيراتور تي 2 يعني كنفيكسي لا تمبيراتور ديالي كنميزيرو لا كورب ديالي لا دونسيتي اون فونكسيون ديال نو عشان كنفاري لا تمبيراتور كتسنى حتى يوقع لي ليكيليبر تيرميك يعني تكون فيكسي في تي 2 كندير عاوتاني نحسب نو لا دونسيتي اون فونكسيون نو. دونك هنايا قلنا الا مشات نو بلس لانفيني شنو كيوقع ليا؟ هاد لا دونسيتي دينيرجي كتمشي بلس لانفيني ياك راه غادي وكتطلع اكس او كاري. درتي لا صيفطتي اكس بلس لانفيني راه تمشي بلس لانفيني او كاري. اوكي دونك هذا سي ان ريزولتا اللي هو نون فيزيك. دونك غادي تشوف بلس لانفيني في لا فيزيك عندك شي مشكل. داكور عندي ان ماكسيموم لا فونكسيون اكس او كاري واش كتوصل شي ماكسيموم وكتهبط ولا ما عندهاش ان ماكسيموم؟ ما عندهاش شي ماكسيموم با دو ماكسيموم يعني ما عنديش لاشاك ديال لوا دو فين ياك حيت لا لوا دو فين قلنا هو لوا دو ديبلاسمون. دونك ما عنديش ماكسيموم سافو دير ما عنديش لا لوا دو فين. وإلا ما عندكش لا لوا دو فين سافو دير ما عندكش داكشي اللي لقيتي بلا تيوري ماشي هو اللي حسبتي اللي لقيتي في الاكسبيريونس ماشي هو اللي حسبتي بلا تيوري. وإلا حسبتي لا بويسونس
Donc la puissance قلنا هي E d nu. Donc هو هذا l'air هذا donc la puissance مثلا pour هذا température هذه إلا سولتك هذا l'air هذا شحال كيساوي il diverge ياك كيمشي لبيساوي بلس لافيني يعني la puissance est égale à plus l'infini يعني ما عنديش la loi de Stéphane. Stéphane قال لي بأن la puissance تكون كتساوي سيغما في T4. اوكي دونك كاين اللي داروا في اكزرسيس في تي داكور. يلا شنو يمكن لي نقول من هذا الشيء كامل خليكم الكونكلوزيون شنو يمكن لي نقول يلا شباب شاركوا معنا. لقيتي لا تيوري ما كتفسرلكش ليكسبيريونس ولا تيوري قلنا يسوباس سور لا وقيلا غنديروا لا لوا اها غادي نديروا لا لوا ديال البلاك هي اللي غادي نستعملوا حيت هاد لي لوا هادو ما خدامينش. اها دونك يمكن لي نقول كوم ريزولتا بان لا ميكانيك كلاسيك الي انسيفيزونت باش تفسر لي هذا الفينومين هذا. دونك لا ميكانيك كلاسيك اي انسيفيزونت à la description ديال لو ريورمون دي كور نوار tout simplement. OK يعني ما كاينش ان اكور مع ليكسبيريونس ديزاكور دونك عندي جوج ديال الحويجات هنا سواء غادي نشد هذيك لا فيزيك كلاسيك لوحه كامله او لا غادي نقول بان لا فيزيك كلاسيك راه صالحه في ان سيغتان دومين في ان سيغتان دومين ما صالحاش دونك هادشي اللي غادي نخلي. دونك هنايا كنقول بان لا ميكانيك كلاسيك هي انسيفيزون غير باش نوصف هذا الكور اما بور لي زوتر راه ديما صالحه بالنسبه لنيوتن راه شي لقيتو بريمير اني راه صالح. دونك هنايا باش نفسر هذا الشيء خصني لا نيسيسيتي ديال لا ميكانيك كوانتيك ولا دي نوفيل تيوري. Donc la nécessité de la mécanique quantique. Ok. هنايا إلا طراتيت l'expérience من فوق هاد لا كورب ديال غيليتين شي واحد الدراري يحيد الاخر شي واحد يحيد الميكرو. اوكي داكور. دونك الا طراسيت هنا ليكسبيريونس مع لا كورب ديال غيليتين شنو كنلاحظ بان ليكسبيريونس غاديه مع غيليتين في هذا الدومين هذا حتى كتوصل لان سيغتان بيريود عاد كديفيرجي. يعني شنو يمكن لي نقول بان غيليتين كيفسر لي هذا الدومين هذا اللي هو لو دومين ديال لي باس فريكونس مي فين كاين المشكل ابارتير من هذا هنا يعني في لي اوت فريكونس ما كتفسر ليش لا تيوري كلاسيك كتوقف في لي اوت فريكونس ما كتعرف دير والو. اوكي دونك عليها كنقول بان ابارتير دونك هنايا راه اون فيت في هذا الدومين هذا كيكون عندي لولترا فيولي يعني حيت هذا دي فريكونس يعني الفريكونس اللي كاينه في هذا الدومين هذا هي لولترا فيولي. دونك عليها كنسميها ان كاتاستروف ديال لولترا فيولي يعني ابارتير من لولترا فيولي لا كورب كلاسيك il diverge مع ليكسبيريونس دونك عليها كنسميها حتى كاتاستروف اي في. سي كلير. Oui, c'est clair. اوكي دونك ندير واحد البوز ديال 10 مينوت. وي سي كلير. داكور دونك ندير واحد البوز ديال 10 مينوت ونرجعو نكملو اللي يشرب الماء اللي بغى يشرب الماء. دونك انا كنحاول نكتب بزاف باش نعطيكم الماكسيموم ديال لي زيدي وباش يبقاو حتى في دماغكم يعني كما قلت لكم هاد لا فيزيك اللي هي طليتو على نوبل تلقى كلشي خدام بلا ميكانيك كلشي دار بلا ميكانيك كوانتيك 20 عام ولا 30 عام التالي. دونك 10 مينوت اون ريفيان. اوكي كلشي عنده الصوت. اوكي دونك كاين الصوت داكور كيف غير البنات. اوكي يلا ندوز. دونك سالينا دابا فهمنا قلنا بان كاين ان بروبليم مع ليكسبيريونس. غادي نشوف دابا
دونك الحاجه اللي غادي نشوف دابا هي اوكي. دونك غادي نشوف لا تيوري دو بلانك هو لو بير ديال لا ميكانيك كوانتيك. دونك تيوري دو بلانك du rayonnement des corps noirs. Ok. Donc, l'hypothèse de Planck, donc bien sûr, chaque théorie est une hypothèse. Donc, l'hypothèse de Planck, qui me dit qu'on est à la base de la théorie quantique de la lumière. Ok. Ou bien sûr, il y a très bien la courbe que nous donnons fort. Donc, il y a l'expérience parfaitement. Donc, quand je vois l'hypothèse de Planck, donc, je vais vous expliquer là. Donc, أول حاجة نحط لكم la densité d'énergie بالنسبة لبلانك. نلقى بأن la densité d'énergie est égale واحد la valeur donc تاع démontré 8pH على c à la puissance 3. هنا كيبان واحد l'exponentielle ديال h nu على kBt moins 1. OK. Donc هذه bien sûr سي غادي نديرو نحطوها في الاخر في TD. Donc d'abord غادي نناقش هاد l'expérience كي دار وصل لهادي. دونك كما قلت هادشي اللي كي دار وصل لهادي en se basant على واحد l'hypothèse اللي غادي يحطها. L'hypothèse ديالو est très simple كيقول بان l'interaction ما بين la lumière و بين la matière elle se fait par des énergies qui est égale à h nu ou là nh nu. يعني la matière كتéchanger le rayonnement يا اما كتعطيني واحد h nu او جوج h nu او ثلاثه h nu، ما كتعطينيش واحد فاصله. دونك هذا كتبان لي سامبل مي ابري هذا راه مشكل كبير. صافي حوا كتعطيني غير دي كونتيتي دينيرجي. دونك حنا عارفين بان البروبليم ديال الريونمون دو كورون راه اون فيت راني كنفهم كندرس لي زاتوم. اوكي، حيت قلنا لي زاتوم هما اللي كيتاكسيتاو فاش كيرجعوا ليتا ديزيكسيتي كيعطيو لي الريونمون. دونك ça veut dire quoi h nu. دونك الا خديتي لاتوم مثلا سيبوزي بان هذا هو الفوندامونتال ديالها، هذا هو ليتا اكسيتي. يعني فاش كتعطيها كتسخنها كتطلع لك هذا لاتوم مثلا هذا لو نيفو دينيرجي ولا الالكترون اكسيتيرا اكسيتيرا. وفاش كيبغي يهبط كيعطيني هو هذاك لو ريونمون دي كرون نوار. ياك كيعطيني هذيك قلنا سوا كيعطيني اش نو او جوج اش نو او ثلاثه اش نو. هذا كما قلت لكم مشكل كبير. دونك ça veut dire que l'énergie مالها elle est quantifiée. من هنا جات quantique. يعني l'échange entre la matière ou le rayonnement il se fait par des quanta d'énergie. Donc من هنا جات quantum. OK. علاش قلت لكم هذا سي ان بروبليم. ça veut dire l'atome ديالك الا ما عطيتيهاش اش نو، عطيتيها مثلا سيبوز عطيتيها 1.1 اش نو، ما غاديش ترياجي لهذاك لو ريونمون، ما غاديش تحرك بحال هذا لو ريونمون كيدوز ما كيشوفهاش. وهذه كما قلت لكم كلاسيكمون امبوسيبل. علاش كلاسيكمون ما كاينش شي جسم اللي كيتصرف بحال هكا في الكلاسيك او في العالم ديالنا. مثلا الكره عطيتيها نيمبورط كيل انرجي غادي تاخذها لك، فهمتيني. عطيتيها مثلا ان سيغتان انرجي غادي دير لك هذا الموفمون هذا، عطيتيها انرجي كبيره دير لك هذا الموفمون هذا، انرجي كبيره بزاف. دونك كتاكسبتي توت لينيرجي. دونك هنا كنهضر على كل انرجي مالها الي كونتينيو. الا عقلتوا واش كنحسبوا الانرجي كتلقاوها اون فونكسيون ديال اكس كاري اكس شي حاجه كونتينيو. دونك الانرجي راه شي حاجه اللي هي كونتينيو توجور كونتينيو. كونتيفي ça veut dire الالكترون ديالك مثلا. دونك نسيبوزي بان هذا الالكترون الا ما عطيتيش اكزاكتومون اشنو راه ما غاديش يتحرك من بلاصتو. اوكي. دونك هذا كما قلت لك شي حاجه اللي هي غريبه بزاف. وفاش كتعطيه هذا اشنو هذه شنو كيوقع؟ راه ماشي نورمالمون واحد لوبجي، ياك واحد لوبجي كلاسيك عطيتيه واحد انسيغتان انرجي اشنو باش يطلع من هنا لهنا شنو خصو يدوز من هاد لي زيتا كاملين عاد باش يوصل لهنا. ياك عاد باش كيوصل لهنا الا داز من هاد لي زيتا وفاش يبغي يهود خصو يدوز من هاد لي زيتا كاملين ديال الانرجي. مثلا الا كانت هذا هو الانرجي اوكي دونك خصو يدوز من هاد لي زينيرجي كاملين باش يهبط ليا لهنا. واش متفقين؟ هادي يعني الانرجي ديالو خصها تكون كونتينيو. دونك الا بغيت نحط لو موديل ديال الالكترون كيدير يدوز من اوربيت لاوربيت، دونك نفترض بان هذا هو الالكترون الاول. دونك فاش الاكسيتي غادي يطلع من هذا الاوربيت لهذا الاوربيت، دونك نورمالمون خصو يدير لي هذا الموفمون هذا، خصو يبقى يدور حتى يوصل ليا لهنا او لا يمشي ليا نيشان هكا لهنا. اوكي. يعني خصو يدوز ليا من هاد لي زينيرجي كاملين عاد باش يوصل لهاد الاوربيتال هذا. دونك اي حاجه غادي تكون شويه غريبه غادي نحطو قدام هذيك كوانتيك. اوكي. دونك هاد لو فينومين هذا غادي نسميه لو سو كوانتيك. دونك الا بغيت ندير واحد لانالوجي باش تفهموا هاد لو سو كوانتيك، ça veut dire quoi un saut quantique? Ça veut dire que l'électron qui دخل في واحد اللعيبه ما كنعرفوش شنو هي وكيبان ليا في النيفو
مثلا هذه عنده سيغتان انرجي او 1 هي او 2 يعني كيختفي من هنا بحال اللي كيدخل في شي ثقب 2 دي كيبان لي هنايا. اوكي دونك هذه شي حاجه اللي هي عليها كنقول بان الميكانيك كوانتيك ما فاهمينش شنو واقع لداخل. دونك واخا يقول لك شي واحد راه لي كالكول فاهمينهم ولكن لي كونسيبت اللي ما مفهومينش مزيان. يعني لو موند على ليشيل ميكروسكوبيك راه ما كيرياجيش بحال لو موند كلاسيك. اوكي سي بون بانت هاد ليدي هادي. دونك هذه هي لوسون كوانتيك القفزه الكموميه. داكور دونك نزيدو نكملو. بيان سور غادي يبان بزاف ديال لي فيت دونك هذا راه غير البدايه مازال العجب جاي. اوكي دونك غادي نناقش دابا لا فورمول ديال بلانك. دونك شنو قلنا على بلانك الا تراسيت دونك تاع غادي نحسبها في التيتا غادي نحاول نحسب لا بويسونس بهذيك الاخر ديال بلانك. دونك شنو قلنا لا بويسونس قلنا هي لانتيغرال ديال لينيرجي ديال بلانك نو تي نو سيغتان تمبيراتور تي. فاش غندير لي كالكول غادي نلقاها كتساوي 8 بي 5 دونك هذه اغلبيه يكون دايره في التي كاب على بويسونس 4. هنا عندي واحد 15 سي على بويسونس 3. هنا كتبان لي لا كونستانت اش فوندامونتال في لا ميكانيك كوانتيك. اي فينومين غادي درسها غتخرج لك هذا اش هذه. اوكي دونك هذه سي كونستانت وهذه سي كونستانت اللي غادي نسميها هي السيغما. دونك لا تيوري ديال بلانك ماشي راه عطاتني لا لوا ديال ستيفان. دونك هذا هو قلنا لا لوا ستيفان عطاتني ميم ليكسبريسيون ديال سيغما شحال كتساوي اون فونكسيون ديال لي كونستانت فوندامونتال. Ça veut dire هنا بان ليبوثيز اللي حط بلانك راه صحيحه حيت كوانسيد بارفيتمون مع ليكسبيريونس. قلنا بان الا شديتي بلانك دونك تي نو الا خدمت في لاباس فريكونس شنو غادي يوقع؟ غادي نلقى لا تيوري ديال غيلي جينز حيت قلنا غيلي جينز مالو راه صادق في لي باس فريكونس. دونك يمكن لكم تجيو لهنا ديروا واحد ديفلوبمون ليميتي ليكسبونسيال. دونك ا باس فريكونس شنو تكون عندي اش نو اللي تري انفيريور ا كي بي تي. l'exponentiel ديال x يولي هو l'exponentiel ديال x هو x 1 moins x 1 plus x. اوكي ديروا لابروكسيماسيون غادي طيح البلانك طيح في الاخر في غير جينز ليكسبريسيون ديال غير جينز. اوكي سي بون. دونك هذه جو بونس كامل غادي نديروها في تي دي. ندوز دابا ليفي فوتو الكتريك. دونك هنا عاوتاني واحد ليفي اللي لا ميكانيك كلاسيك ما كتعرفش عاد يفسر لي في. اوكي واش لحد الان كلشي مفهوم قبل ما ندوزو؟ وي كما ميسيو. قلت لكم هذاك الشيء اللي كالكول غادي نعاودو نديروهم بيان سور. داكور دونك ندير الكاسك. اوكي دونك نشوفوا ان اوتر ايفي اللي هو تا هو ديال لانتيراكسيون ايون ماتيير اللي هو ليفي فوتو الكتريك. دونك ان بيتيت ديفينيسيون خصها تعقلوا عليها ولا تحفظوها. دونك شنو هو ليفي فوتو الكتريك؟ هو tout simplement une transformation de l'énergie lumineuse en énergie cinétique ديال les électrons, en énergie cinétique électrique. Ok. Donc, on a le dispositif expérimental donc le phénomène là où je peux générer l'énergie solaire. Donc, les panneaux photovoltaïques, en fait, qui servent à l'effet de parce qu'il y a un courant. Donc, les quatre panneaux photovoltaïques, en fait, maintenant, dès qu'il pourra les béquilles en silicium ou خلط مع شي حاجة, les cellules de silicium, etc., etc. Donc, l'énergie solaire كتجي كتضرب في لو ماتيريو. اوكي دونك هنا عندي انرجي فوتونيك ولا سولار. لو ماتيريو اللي كونستيتيو بار دي الكترون. دونك سيليسيوم سي ان ماتيريو سيمي كوندكتور لينرجي دغاب ديالو هي 1.2. دونك ساهل نحيد من لي الكترون اولا ندوز لي الكترون من لابون. المهم هذا الشيء من بعد. دونك فاش هذه انرجي ليمينوز فاش كتضرب في الماتيريو كتقل عليا ان الكترون وهذا الالكترون هو اللي كيعطيني لو كورون الكتريك اللي كنستعمل في الدار ديالي. اوكي دونك لي سيلول فوتوفولتايك راه كيستعملوا هذا ليفي هذا باش نجيري لو كورون.
غنشوف إلا لقيت لا سيمولاسيون كاين موجه قبل ماشي مشكل. دونك نحط لكم غير السيمولاسيون باش تعرفوا علاش غادي نهضروا. اوكي عاوتاني غادي دونك هذه اكسبيريونس مي حنا غنديروها في بيسي نشوفوا لي ريزولتا ونقارنوا عاوتاني مع الاكسبيريونس واش داك الشيء اللي كتقول لا تيوري كلاسيك واش خدام مع اللي كتقول لي الاكسبيريونس. فوالا داكور. دونك هنايا عندي واحد لا كاثود وواحد لا نود، عندي هنا واحد البولا داكور. انا كنتحكم في لانتونسيتي ديال البولا يعني نشعلها ولا نطفيها ونزيد الجهد ديالها ولا نقصو، وكنتحكم حتى في لا لونغور دوند ديال البولا يعني واش نطلق الخضر ولا الاحمر ولا الانترفيولي ولا الانفراروج ولا اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون. دونك هادشي يمكن لك ديرها في الاخر ما كاين حتى شي مشكل. وهنا غادي نميزيرو لو كورون، هنا عندي هنا واحد لو كورون. دونك اول حاجه غادي نشعل البولا. اوكي داكور. دونك كنشعلها نحطها في 80 90 نشعلوها بزاف دونك نديرها 100% كاع. اوكي يعني راه كتحرق. شنو كتلاحظ هنايا؟ هنا عندي اون بلاك ميتاليك ياك، سوا الصوديوم سوا كويبر سوا الزنك سوا البلاتينيوم اللي بغيتي دير. اوكي دونك فاش شعلت البولا واش كاين شي الكترون كينقز؟ دونك هنا كتبان لي بان لو كورون ايكال زيرو يعني ما كاين حتى شي الكترون كيدوز من هنا لهنا. شنو كتلاحظ؟ دونك فاش نبدل لا كولور ديال لا لوميير ما كاين حتى شي الكترون. غنمشي للانفراروج غنطلع دابا للالترافيولي. لا ما كاينش كاع. دونك كنحاول نرجع الكويبر ديالي ولي عارف بعدا. اوكي دونك بالنسبه للكويبر دونك الانفراروج ما كيعطي حتى شي كورون. طلعت لي الترافيولي ولا دونك هنا كيبدا يعطي. اوكي دونك شنو هي الملاحظه اللي نلاحظ هنايا؟ بان هذا الفينومين باش كيديبوندي بلا لونغور دون ولا بلا فريكونس ديال لو ريونمون، elle dépend pas de l'intensité. اوكي دونك هذه اول ملاحظه. يعني واخا كنبدل لا فريكونس ها هو هنايا كنقول بان اللي فيه فوتو الكتريك اللي اكزيست سيتير لي زيليكترون كيدوزو من لا كاثود لانود. الا حطيت مثلا دونك ايماجيني نبدلو خلي الصوديوم. دونك شنو كتلاحظوا؟ دونك كنحطو هنا في شي كولور مثلا ما كيطلقليش لي زيليكترون ياك. هنا لانتونسيتي سوا زدتي سوا نقصتي ما عندكش اللي فيه فوتو الكتريك ياك. ça veut dire quoi؟ دونك هذه شويه اي لوجيك. علاش اي لوجيك؟ هنا راه بيان سور كيل كو سوا لانتونسيتي ديال هذا، يعني الا شديتي هاد لابلاك هادي مشيتي حتى قدام الشمس راه شي حاجه اللي كتعطي واحد الريونمون اللي هو جيغونتيك. يعني حطيتي هذيك لابلاك حطيتيها اون فاس مع الشمس راه حتى شي الكترون ما غادي يتقلع. يعني ايماجيني الشمس قدو قداش تبارك الله حطيتي قدام البلاكه هادي وما غاديش تقلع لك حتى شي الكترون. دونك هذا مشكل عاوتاني كلاسيك، حيت نورمالمون كل ما زدتي الشده كل ما نورمالمون هاد ليفي هذا خصو ديبوندي بالشده ديال الاخر ماشي بلا فريكونس. حيت هنايا واخا تنقص الشده ديال الاخر تعطي لها غير 5% مثلا، ولكن الا طلعتي لا لونغور دوند مزيانه دونك هنايا نورمالمون لو كورون دونك خصني نزيد شي شويه دونك كيعطيني ها هو اللي فيه فوتو الكتريك. يعني واخا تجيب واحد البوله اللي كتستنى واحد اللوميير اللي هو تري فابل يمكن لا تقلع الالكترون غير خصك تختار لا لونغور دوند المزيانه. دونك شنو يمكن لي الاستنتاج اللي يمكن نحط من هنا بان هاد لي في فوتو الكتريك il dépend de quoi؟ il dépend de la fréquence des rayonnements, il dépend pas de l'intensité. دونك هادي شي حاجه اللي هي لوجيك. اوكي نو كلاسيكمون اي لوجيك حيت نورمالمون هاد لي فاتح خصو ديبوندي بالفلو بلانتونسيتي. الا طلعتي الجهد ديال البولا راه خص تقلع الالكترون، نقصتي الجهد خص الالكترون. يعني خص يكون البارامتر اللي كيتحكم ليا في هاد لي فيه هو لانتونسيتي ديال لو ريونمون. اوكي دونك هنا عاوتاني لا ميكانيك كلاسيك التوقعات ديالها اللي كتقول بان خص هاد لي فيه il dépend pas de rayonnement ou la longueur d'onde, il dépend seulement de l'intensité.
راه اون ايشيك. بيان سور هنا في الاخر نمكن لكم تراسيو لي كورب مزيان، هذا واش تعرفوا غير اللي فيه هذا نمكن تراسيو حتى لي كورب لو كورون en fonction ديال الفولتاج كورون انتنسيتي انرجي فريكونس. داكور اوكي. دونك ارجع دابا نشوف شنو كتقول لي لي ريزولتا اكسبيريمونطال. نبقى شي شويه. اوكي اللي ماكسيفي الميكرو نحاول نحل. اللي ماكسيفي الميكرو راه كنديرو في الدراري. اوكي سمو نديرو. اوكي دونك شنو قلنا لي ريزولتا ديال هاد ليكسبيريونس هادي. دونك ريزولتا اكسبيريمونطال ريزولتا. دونك شنو قلنا بان il existe une seuil en fréquence. دونك ليكزيستونس يعني فاش كتكون لا فريكونس صغر من واحد اون سيغتان فريكونس ني زيرو ما كيكونش عندي لي في فوتو الكتريك n'a pas lieu. وإلا كانت نو à partir كبر من واحد ني زيرو لي في فوتو الكتريك il existe او لا a lieu. اوكي دونك هادشي اللي لاحظنا من ليكسبيريونس. قلنا ان يا با سوي ما عنديش اون سوي en puissance ou là en intensité. Il n'y a pas de seuil en intensité ou là en flux. Le flux qui est l'intensité. Ok. Et normalement d'après la théorie classique, il a fait le flux, il a وصل لواحد في زيرو كبر من واحد في زيرو غادي يكون عندي l'effet photoélectrique. وإلا كان لو flux صغار من واحد لا فالور ديال في زيرو يعني خص يكون عندي une seuil en flux. Il n'y a pas d'effet photoélectrique. اوكي دونك هادشي نورمال اللي خص يكون عندي. الا حطيتي هاد البلاكه قربتيها للشمس خص تقلع الالكترون بزاف ماشي بزاف. الا بعدتيها على الشمس خص يعني ما كانش الشمس الكره ما غاديش يكون عندك. اوكي دونك هذه هي لا لوجيك. سي بون هادشي لي فوتوالكتريك او موان غير ليدي ديال لي فوتوالكتريك من بعد نشوفوا ليبوتيز ديال اينشتاين. دونك باين هادشي علاش ماشي لو سي كلير. داكور بالنسبه لكلش. Oui, c'est clair. Oui, monsieur, c'est clair. D'accord. Ok, c'est bon. On va d'abord faire les calculs. بالنسبة للكالكول ما عرفتش واش نديرو. اوكي دونك باش نفهموا هذا الفينومين هذا حيت دابا نرجع له في التيتي نديرو اكزرسيس عليه كامل. دونك اون فيت عندي قلنا واحد لو ريونمون جاي غادي يضرب ليا فواحد الالكترون ياك. دونك عندي هذا هو لا كاتود ديالي. دونك هنا عندي دي الكترون فيبلمون لي. دونك اول حاجه الا سولتك الانرجي ديال هذا لو فوتون هذا اللي جاي شحال باش هذا الالكترون يدوز من هنا لهنا شنو خص اول حاجه خصك تقلعو من الماتيريو حيت كنعرف بان لي زيليكترون راه عندهم ان سيغتان انرجي دليزو مع لو ماتيريو ياك. دونك خصك اول حاجه تقلعو من الماتيريو يعني دي الانرجي ديال الفوتون خصها تكون كتساوي الانرجي غنسميها ديكستراكسيون اولا كتسمى البوتونسيال ديال الاكستراكسيون زائد باش نقلو من هنا لهنا يعني خصني نعطيه واحد الانرجي سينيتيك باش نجيبو من هنا لهنا. اوكي الانرجي ديكستراكسيون خلاص كنعرفوها لا فورمول ديالها هي او في 0. دونك الانرجي ديال الفوتون غتكون هي او فوا في 0 زائد الانرجي سينيتيك دونك هي 1 دومي ام في او كاري اولا نخليها او سي حيت من بعد هاد 1 دومي ام في كاري خصني نخدم معاها نخليها او سي.
دونك ليبوتيز ديال اينشتاين غادي يقول لك بان هاد لي فوتون اللي جايين من هنا راه اون فيت لينيرجي ديالهم هي اش نو. دونك ها هو رجع ليا البلونك عاوتاني. اوكي يعني اول حاجه الا بغيت نجيب كما قلت لكم الكترون من هذا القنت لهذا القنت هذا، خص الانرجي سينيتيك خصها تكون ديالو بوزيتيف. متفقين؟ يعني الانرجي سينيتيك قلنا هي اش نو ناقص او فوا في زيرو. اوكي دونك هذا لو تيرم هذا خص يكون بوزيتيف. سينو الا كانت الانرجي سينيتيك نيجاتيف فين كاين المشكل؟ ça veut dire que v مالا لا فيتاس غتكون ايماجينير ياك، حيت الانرجي سينيتيك قلنا هي 1 دومي ام في كاري. في كاري الي نيجاتيف ça veut dire que في شي حاجه اللي هي ايغيال. سي بون. دونك الانرجي سينيتيك هذه هي لا كونديسيون باش يكون عندي ليفي فوتوالكتريك. الانرجي سينيتيك خصها تكون هي بوزيتيف. دونك شنو غادي تجيني اش نو سوبيريور في زيرو و ايغال ماشي ايغال. اذا هاد النيو هادي خصها تكون اكبر او تساوي في زيرو على اش. هذه غادي نسميها نيو زيرو او لا فريكونس سوي. دونك انا لقيت لي فوتوالكتريك، يعني فوقاش كيكون لي فوتوالكتريك صالح الا كانت نيو لا فريكونس ديال الغيرمون سوبيريور ايغال لواحد لا فريكونس سوي اللي هي نيو زيرو. اوكي دونك انا هنايا راني بينت غير بهاد سامبل ايكواسيون بينت بان il existe une seuil en fréquence. ما كاينش اون فلو une seuil en fréquence وحددت هذيك لا فريكونس ديال السوي. دونك الا كانت لا تيوري ديال اينشتاين صحيحه يعني غادي نمشي نعاود نطبق ليكسبيريونس. كنعرف انا هاد لو بوتونسييل ديال اكستراكت، كنعرف هاد او في زيرو هاد كنعرفهم ديال الماتيريال. شاك ماتيريال كنعرف او في زيرو ديالو. الا لقيت بان فاش كنطلع على فريكونس فتت واحد نو زيرو كيكون عندي في فوتوالكتريك سا بدي هاد ليبوتيز ديال اينشتاين راه صحيحه. واش اللي غادي يكون يعني فاش تعاود ليكسبيريونس غتلقى بان هاد نو زيرو السو اللي كيعطيها لي اللي عطاتها لي ليبوتيز ديال اينشتاين راه صحيحه. اوكي دونك هذا كما قلت ان اوتر سوكسي. دونك هذا هو لو دوزيام سوكسي ديال لا ميكانيك كوانتيك. اوكي شباب بيان سور غادي نبريتيو هذا اون ديتاي في شي بروبليم حيت كيتحطوا حتى في لي زيكزامان. غادي نشوف كما قلت لكم ليبوتيز ديال اينشتاين خصكم كتعرفها. اينشتاين كما قلت لكم امبوزا بان لا لوميير دونك بلونك قبيله تهضر على ما هضرش على لا لوميير. فهمتي قال بان ليشونج اونتر لا ماتيير و لو ريونمون il se fait par h nu او لا ان h nu. دابا اينشتاين هنا شنو سيبوزا بان لا لوميير الانرجي ديالو هي اش نو. اوكي دونك هذه ليبوتيز ديال اينشتاين كان اللي هضر عليها في الاول. دونك ليبوتيز ديال اينشتاين الانرجي ديال الفوتون هي اش نو. دونك اونتر بارونتيز اينشتاين ما عمره ما امن بلي لوا ديال الميكانيك كوانتيك. باغ كونطخ نوبل اللي دا نوبل على هذه يعني دا على لا ميكانيك كوانتيك. اوكي دونك الا لاحظتوا في شويه في ديسكسيون ما بين اينشتاين وبور وشرودينغر ديما كتلقى كيدابز معاهم. علاش؟ حيت هو ما اكسبتاش لي لوا. يعني الا اكسبتا هذوك لي لوا ديال الميكانيك كوانتيك سافدي هذيك الريلاتيفيتي ديالو غادي بحال الزبل حيت ما اون ديزاكور مع داكشي اللي لقى هو. دونك عليها كان كيقول لهم هادشي اللي كتقول لي نتوما راه ما كاينش ما يمكنش يكون. اوكي دونك ما بين لي فراز اللي معروفه ما بين اينشتاين وبور هي ديك اللعبه ديال ان الله لا يلعب بالنار. حيت هذا الميكانيك كوانتيك غادي نشوفوا من بعد نشوفوا فيها لي بروبابيليتي يعني احتمالات. فيزيك مع الاحتمالات شي حاجه اللي هي ماشي لوجيك. ما يمكنليش انت تهضر على لا فيزيك وتهضر اون ميم طون على لي بروبابيليتي. اوكي حيت الفيزيك هي شي حاجه اللي هي ديتيرمينيست. يعني لحتي واحد الكره درتي واحد القذيفه كتعرف في زيرو وكتعرف الفا اوتوماتيكمون راه كتعرف التراجيكتوار ديالها. يعني الا عاودتي ليكسبيريونس 20000 مره غادي تلقى توجور نفس البوان اللي كطيح. دونك عليه كنقول بان لا فيزيك اللي ديتيرمينيست. هاد بور وصحابو شرودينغر وبلون غايقول لك بان لا فيزيك اللي انديتيرمينيست او الميكانيك كوانتيك اللي انديتيرمينيست يعني كيحكموها لي بروبابيليتي. تقدر طيح هنا واخا تعاود ليكسبيريونس تعاود بنفس لي كونديسيون انيسيال ما كطيحش نفس الريزلتا. دونك اينشتاين عليه ما اكسبتاش هاد لا ميكانيك كوانتيك. غتقول لي شكون اللي هو اللي صحيح؟ لا اللي صحيح هو لا ميكانيك كوانتيك حيت دابا بها باش خدامين كلشي خدام بها. حتى واحد ما متيق هذوك لي لوا فري مي كلشي خدام بها كلشي صالحه. دونك هاد ليبوتيز اينشتاين نديروها بدماغكم حتى هي. اوكي دونك هضرنا على البوتونس ديكستراكسيون. داكور
شنو الشابيتر اللي كاين ما عرفتش واش نهضروا على لي لوا ديال لا ريلاتيفيتي. كاين واحد البارتي فاش كتهضر على لو فوتون كتهضر على شي حيت لو فوتون راه شي حاجه اللي هي ريلاتيفيست ياك، حيت كيمشي بلا فيتاس ديال لوميير. دونك نيمبورط كيل اوبجي اللي عنده اون فيتاس ديالو قريبه من لا فيتاس ديال لوميير، دونك كتحكموا لا ريلاتيفيتي ديال ريسترانت ديال اينشتاين. دونك في هاد لا ريلاتيفيتي ريسترانت دونك لا بارتيكول، دونك ندير واحد المصطلحات نعرفهم. دونك اون بارتيكول سواء كتكون ultra relativiste, كنقول بان ultra relativiste هي la vitesse ديالها est égale à la vitesse ديال la lumière. فوقاش كنهضر على non relativiste, une particule non relativiste هي اللي كانت la vitesse ديالها très inférieure à la vitesse de la lumière. Une particule relativiste هي اللي كانت la vitesse ديالها du même ordre de grandeur que la vitesse de la lumière. اولا كاين اللي كيعجبك تكتبها لي فاش كتكون في على سي entre 0.4 et 0.8. دونك هنا كيبان لي زيفي ديال لا ريلاتيفيتي. حتى هاد لا ريلاتيفيتي فيها مشكل، يعني ماشي حتى هي يعني كتبان اي لوجيك. فاش دخلتي في هاد لا ريلاتيفيتي عاد تلقى حتى هي فيها بزاف ديال شي حوايج اللي بالنسبه لينا يعني حنا اللي عايشين الناس ديال الكلاسيك كتبان لهم اي لوجيك، بحال لو طون كيما قلت لكم قبيلات كيديلاطا. يعني شي حاجه اللي يعني الا مشيتي بان فيتاس كبيره غادي تعيش اكثر، مشيتي بان فيتاس صغيره غادي تموت. اوكي دونك لينيرجي توتال ديال لا بارتيكول دونك هادشي كامل كتعرفوا ام سي كاري. بالنسبه لا ريلاتيفيتي غادي تزاد واحد غاما كيتسمى لو كوفيسيون ديال لورنز. دونك غاما ام 0 سي او كاري افيك غاما هو 1 sur racine 1 moins v carré على سي او كاري. اوكي دونك كاينه ريلاسيون وحده اخرى ديال الانرجي ديال لا بارتيكول هي بي او كاري سي او كاري زائد ام 0 او كاري. كاين شي سي 4 هنايا سي 4 ام 0 سي 4. اوكي لامبولسيون ديال لا بارتيكول دونك هادشي كامل دابخي لا ريلاتيفيتي. دونك هي ام 0 في عشان على ديك غاما على غاما 1 موان في كاري على سي او كاري. بيان سور هاد ام 0 هي لا ماس او روبو. اوكي غادي نديمونطريو بان او بي على او هي في على سي او كاري. دونك عندكم بي عندكم او غادي تحاولوا تعزلوا هاد غاما هذا وتلعبوا بها حتى تلقاو بي على او هي في على سي او كاري. داكوغ دونك بالنسبه لو فوتون دونك بور لو فوتون هادشي قلنا بور اون بارتيكول ريلاتيفيست. دونك بور لو فوتون قلنا لينيرجي ديال الفوتون دابخي اينشتاين هي اش نو. دونك كتعوضوا غير لينيرجي باش نو اولا اس سي سور لامدا حيت نو هي سي سور لامدا. الى طبقت هذه العلاقه هذه كنعرف بان لا فيتاس ديال الفوتون هي سي. دونك كتجيك بي على او هي سي 1 sur c plutôt. Ok P donc هذه بي ديال الفوتون و بي ديال الفوتون هي اش بار كا. دونك هادو هما لي ريلاسيون اللي خصك نعرف. لا ماس ديال الفوتون اوروبو هي زيرو. هاد الانرجي عاوتاني دونك الا خديتي الانرجي ديال الفوتون او كاري قلنا هي بي غاما او كاري سي او كاري زائد ام غاما او كاري سي على بيسونس 4. دونك الا عطيتي لا ماس هنايا غاما ايتيكال ام ايتيكال زيرو لا ماس ديال الفوتون اوروبو دونك كتجيك او هي بي فوا سي هي اللي ما تنساش. اوكي دونك عطاك هاد الانرجي هاد لا ريلاسيون الاولى. دونك بما ان لو فوتون هو لا بارتيكول لا بلو ليجير دونك هو اللي غادي تكون عنده لا فيتاس لا بلو غروند. اوكي سي بون. دونك هاد لي ريلاسيون كاين اللي دارهم كاين اللي ما كا خلاص كا قلنا هو لو نومبر دون دونك هو 2 بي على لامدا. شنو باقي دونك جو بونس هادشي اللي كاين في هاد لابارتي هادي. اوكي سي بون. مازال متبع معايا شي شويه ولا ناس؟
Oui, monsieur. D'accord. Oui, monsieur. Ok, d'accord. Donc, نحاولوا نزيدو نكملو فين وصلنا دابا الى شابيتر لي في فوتوالكتريك درناه قلنا دابا غادي ندخل لا تيوري كوانتيك ديال لا ماتيير دونك قلنا شابيتر او لا كونطون بالنسبه لي في كونطون تا هو غادي نديرو دونك لي في كونطون تا واحد لي في اللي هو زوين بزاف اوكي دونك كندخل دابا لا تيوري كوانتيك دو لا ماتيير و لي في كونطون و الكتريك غادي نديرهم بروبليم اوكي دونك هادشي دونك هذا الشابيتر جوج دونك مزيان حيدنا على جوج ديال لي شابيتر كيبقى لنا الوقت لي بروبليم دونك شابيتر 2 قلنا غادي تكون لا تيوري كوانتيك دو لا ماتيير عرفتينا غادي نشوفوا دابا الفوق هضرت غير على لا ريونمون هضرت غير على الفوتون لا لوميير اكسيتيرا دابا غادي نشوف لا ماتيير عاوتاني بالنسبه لا ماتيير دونك قريتو في لاتوميستيك لو موديل اتوميك دونك موديل atomique et spectre. Ok. Le modèle atomique développé. Je vais vous indiquer le machakil. Donc, jamais le machakil que c'est une expérience, une simple expérience. Donc, le spectre des atomes, il a appelé l'atomistique. Donc, je vais vous dire, أول حاجة بديتو بواحد لا فيغور فيها لو سبيكتر ديال الهيدروجين لقيتو بأن الهيدروجين عنده certains spectres certaines énergies bien définies. OK donc كنلقى بأن لو سبيكتر ديالو il est discontinu. OK يعني عنده كيعطيني لا لوميير غير في اون سيغتان لونغور دونك مثلا لاندا واحد لاندا جوج لاندا ثلاثه وهنا كيكون عندك كحله يعني ما كاين حتى شي غيونمون ما كاينش شي اون في هاد لا ريجيون هادي دونك هنا عاوتاني كيطرح السؤال علاش الهيدروجين فاش كان اكسيتي ولا نابورت كال غاز كيعطيني غير سيغتان اون وما كيعطينيش لي زوند كاملين دونك هنا كاين شي حاجه اللي هي ديسكونتيني اوكي غادي ديمونطريو خلاص ديمونطريتو بان الا خديتي نو اونتر نو يو ام يعني نو ان ناقص نو ام كتبين واحد لا لوا ديال بالمر دونك عقلتو هو سي فوا ار 1 sur n au carré m au carré plutôt m au carré moins 1 sur n au carré donc هذا سي لا لوا اللي هو امبيريك جبتو من ليكسبيريونس اوكي عقلت على لا لوا ديال لاطوميستيك بعدا avec m ou n, ce sont des entiers, donc n supérieur à m, ou nm appartiennent à n étoile. Des entiers naturels. R, il y a la constante de Rydberg. Maintenant, chapitre 2, rappel et complément mathématique. Mais c'est mouchki. D'accord? Donc, il y a la quantification de l'orientement. بانتي هنايا عاوتاني دونك دابا كاين ندير نفسر هاد لو ريزولتا هذا اللي عندي هنايا علاش نو اونتر دو فريكونس كتساوي لي هاد 1 سور ام او كاري موان 1 سور ان او كاري دونك غادي نبدا بالتيوري ديال بور دونك بور اوكي دونك تيوري ديال بور دونك هو حتى هو غادي يدخل هاد لا نوسيون ديال كوانتا دونك غيتبازا على واحد البوستولا كتسمى البوستولا ديال بور بور باش يفسر هاد ليدي هادي شنو غادي يقول بان الالكترون دونك هذا سي ان بروبليم ديال لي زيليكترون اوكي ماشي ديال لي زاتوم دونك الا خديتي واحد لاطوم الالكترون قلنا بان عنده دي زوربيت اوكي دونك هنا هذا هو الاوربيت الاول دونك الالكترون فاش يبغي ينتقل من اوربيت لاوربيت قلنا غادي يدوز من هنا لهنا غادي ابسوربي دونك في هاد ليطاب هذا كي ابسوربي واحد الفوتون وفاش كيبغي يولي كيديغاجي هذاك لو فوتون دونك هذا لو فوتون هذا هو هاد الاكسبيريونس اللي كتعطيني هنا دونك الا فهمت هاد لو غيورمون اللي عندي هنايا
en fait راه كنفهم les électrons كيفاش كيدوز من المدار للمدار. اوكي دونك بور كان عندي مشكل كبير ديال ستابيليتي ديال لاطوم. دونك باش يحل هذا البروبليم ديال ستابيليتي، حيت اون فيت عندي الكترون كيدور ياك، عندي واحد الالكترون كيدور في واحد المدار. باش تفهموا علاش هنا عندي مشكل، علاش لي موديل القدام، حيت كاين اللي قبل من مي التيوري ديالهم كانت مشكله، حيت الالكترون فاش كيدور نورمالمون راه كيدور بواحد الانرجي، ما يمكنش تدور انت ما تخسر حتى شي انرجي، عندك واحد الانرجي دو روتاسيون كتخسرها. دونك اوتوماتيكمون فاش تبقى تدور غتبقى تخسر هذيك الانرجي حتى تدخل في وسط لاطوم، يعني لا ماتيير غتولي لي انستابل الوغ كو لا ماتيير الي ستابل. اوكي دونك هذا الموديل هذا اللي كيقول بان الالكترون يعني كيدور في واحد يعني كيف عنده مدارات اللي هما كيلكونك، دونك فيه مشكل. دونك بور باش يحل غير هذا المشكل ديال المدارات، شنو غادي يقول؟ غادي يقول بان الالكترون عنده دي زوربيت بريفيليجي، يعني ما يمكنلوش يتواجد في شي اوربيت من غير هادو. اوكي سافي دير هاد لي زوربيت اللي كاينين هنايا، يعني هاد الاخر ما يمكنلوش يكون فيهم، سواء غادي يكون هنا سواء غادي يكون هنا سواء غادي يكون. دونك بيان سور هذا ما حلش البروبليم، مي عطى اون ايدي. اوكي وشاك اوربيت عنده اون انرجي كونتيفي، مثلا هذا الاوربيت عنده او 3، هذا عنده الانرجي ديالو او 2، هذا خصو او 1. دونك هي بانت ليا لا كونتيفيكاسيون. اوكي دونك كنحطوا ما بين لي موديل تكون حاضرين ليبوتيز ديال بور تكون عاقله هي. دونك كيقول لي بان الالكترون tout simplement ne peut pas y occuper, donc l'électron ne peut pas. المشكل ديال البور اللي غادي نتعرف فيه، دونك غادي نشوفوا occuper ne peut pas occuper que certains autour du noyau, que certains orbites. دونك الا شفتو كتابتي بدات كتخرمز نقولها لي que certains orbites. نحاول. المشكل دابا هي الالكترون فاش يبغي يدوز من هنا لهنا شنو غادي يدير؟ نورمالمون خصو يدوز ليا من هادشي كامل، يعني خصو يدوز ليا مع دي زوربيت اللي كي نسون با بريفيليجي. دونك هنا عاوتاني طاح ليا مشكل، هو فسر لي علاش الانرجي اللي كونتيفي، مي ما جاوبش على هاد لا كيسيون هادي. كيدير الكترون يدوز من هاد لا بارتي، من هاد لا ريجيون، من هاد لا ريجيون. دونك هذه هي قلنا لو سون يدير القفزه الكونيه، يعني غادي يختفي من هنا وغادي يبان ليا هنايا، يعني لو فاي سونس دي تيرم غادي يختفي كومبليتمون، ما غاديش يبان، بحال اللي شديتي في شي فيلم الكره اختفت وبانت لك في شي قنت واحد اخر، بحال هكا. هذا هو الفينومين. يعني باش تفسر علاش الانرجي كونتيفي خصك تيبوزي هذه، ما عندك ما دير، ماشي لوجيك مي ما عندك ما دير، مي هكا لا ماتيير خدامه. دونك بور بيان سور شنو غادي ديمونطري؟ غادي ديمونطري اون فيت حيت هاد لي زوربيت عندهم ان سيغتان غيو، مثلا هذا هو R1 R2. دونك شنو غادي يكون حتى هاد لوغيون الي كونتيفي. اوكي بويسك لي زوربيت عندي غير سيغتان اوربيت، ما يمكنش تكون نابورت كيل اوربيت، سافي دير هاد لوغيون ني با كونتيني، راه شي حاجه اللي هي كونتيفي، سواء غادي يكون في هاد المدار سواء غادي يكون في هاد المدار يعني سواء يكون في R1 سواء غادي يكون في R2، ما يمكنش يكون في هاد اونتر R1 و R2. سي بون. دونك كنحط هذا سو فورم ديال طابلو، دونك نقارنو مع الموديل ديال رذرفورد. دونك ماشي مشكل. دونك شنو قلنا؟ عندي رذرفورد، عندي بور. اوكي ماشي مشكل. دونك شنو قلنا بالنسبه لرذرفورد؟ قلنا بان لوغيون الي كونتينيو، يعني ار يمكن له يكون فيما بغا يكون كيلكو سوا ار. بالنسبه للبور قلنا il existe que certains rayons permis، bien sûr différents zéros، sinon غادي تكون في وسط لاطوم. دونك هذا بالنسبه لي زوربيت. بالنسبه لي زينيرجي، الا كان لو غيون الى كيلكونك سا فو دير كو لينيرجي باش تدوز من هذا المدار لهذا المدار هذا، يعني غادي دير هذا الموفمون هذا، غادي تبقى تدور، مثلا الالكترون يبقى يدور هكا حتى يوصل لهذا المدار هذا. يعني كي غتكون لينيرجي في هذه الحاله هذه غادي تكون شي حاجه اللي هي كونتينيو. اوكي يعني دزتي من هنا لهنا دير مانيير كونتينيو، يعني ما نقصتيش. دونك هنايا دابخي رذرفورد يعني الانرجي يمكن لها تكون كونتينيو، يعني لو سبيكتر خصو يكون كونتينيو. الا سيبوزيتي بان كاين بيان سور كو سيغتان اوربيت، دونك في هذه الحاله الانرجي يمكن لها تكون كونتيفي. دونك il existe que certains EN associés bien sûr à chaque RN.
d'accord. وبالنسبه للريونمون دونك rayonnement normalement هذا تعرفوا. Donc le rayonnement il est toujours, il téléphone toujours, il doit rayonner toujours. Alors que l'électron est toujours en mouvement. Ça veut dire qu'il doit toujours rayonner la matière. بالنسبه للبور فوقاش غادي يكون لو rayonnement غير فاش تكون une transition entre une orbite et une orbite. OK, seulement lors des transitions. Bien sûr فاش كنقارن هادشي مع l'expérimental كنضرب على رودرفورد وكنفاليدي بور. من بعد بيان سور بور فسر غير واحد البارتي ديال البروبليم، من بعد غادي يجي لو موديل كوانتيك باش يفسر البروبليم كامل، حيت مازال مشكل في هذا البور هذا. المشكل اللي باقي هنايا هو من بعد غنشوف بان الالكترون راه ما عندوش اون تراجيكتوار، يعني هاد ار ان هذه ما عندها حتى شي سونس، هاد ار هاد لوريون هذا. اوكي، حيت اول حاجه غادي نتعلموا في الميكانيك كوانتيك il y a pas de notion de trajectoire، حيت راه ما كتعاملش مع دي بارتيكول، يعني ما كتعاملش مع دي ماس، ما كتعاملش مع دي زوند، كتعامل مع شي حاجه بيناتهم كتشبه الاوند وكتشبه البارتيكول. دونك هذه اللي غتكون لا دواليتي اونت كوربوسكول. اوكي، دونك هذه لا ريغل الكوانتا ديال بور. بور بيان سور شنو هي لا غروندور اللي غادي يعتمدها باش يكونتيفي هذا الموديل هذا. دونك راه كنت درتو دي ديمونستراسيون، كنت بينتو بان لو مومون سينيتيك est égal à n h bar. دونك هي h عاوتاني بانت ليا في الموديل ديال بور avec n appartient à n étoile. دونك هنايا بور شنو كونتيفيا لو مومون سينيتيك، حيت une rotation ديال الالكترون sur le noyau. كنعرف بان لا روتاسيون شنو هي لا غوندور اسوسيي لا روتاسيون هو المومون سينيتيك، هو المومون اوربيتال ولا المومون سينيتيك ال. اوكي، دونك هو سيبوزي بان هذا المومون il est quantifié, il n'est pas quelconque، و ا بارتير منه جبد ليا ار ان، حيت هذا المومون كنعرف بان سيغما شنو هي السيغما هي ام في فيكتوريال بي ولا شنو بي و في نسات لي المومون سينيتيك شكون اللي فكرني ام او. اوكي، دونك هي او ام فيكتوريال ام. اوكي، وهاد في هاد او ام هو فيها لوغيرون فيها الار ان هذا كنجبدو هاد او ام هادي. دونك او ام هو لا ديستونس اونتر او والالكترون ديالي. دونك هاد الموديل هذا فيه شويه ديال الكلاسيك وفيه شويه ديال الكوانتيك. الكلاسيك حيت غادي يعتبر بان عندي دي تراجيكتوار اللي هما سيركولير، والكوانتيك غادي يقول بان هاد المومون سينيتيك الي كونتيفي. اوكي، دونك غادي نجبدو ار ان تلقاوها هي كتساوي ان اش بار على ام او في، وتبدو منه حتى الانرجي. الا جبتي ار كتجبد الانرجي. دونك الانرجي ما كتعقلش شحال كتلقاو هذيك ناقص 13.6 على ان او كاري، ناقص 13.6 بالنسبه للاطوم ديدروجين هنايا avec n appartient à n étoile. دونك انت بينتي الانرجي il est quantifié à partir من هذا البوستولا ديال بور. اوكي، دونك غادي نوقف هنايا. لا سيونس الجايه ما عرفتش الصراحه واش نديرو دي زيكزارسيس ولا نكملوا على الكور باش تقادوا مع لي بروف ديالكم وعاد ندوزو لي زيكزارسيس. شكون اللي هنايا فين وصلتو؟ كل واحد يقول لي غير الشابيتر فين وصلوا، شابيتر 1 2. دونك خليك نسال. المهم حنا بعدا حنا والبروف حنا دازتنا على لي شابيتر بحال غير دازت عليهم ومشات لنا نيشان الشابيتر 5 قالت لك حيت هو اللي مهم، قالت لنا داكشي الاخر قراوه بوحدكم. شابيتر 5 شنو فيه؟ البوستولا فيه البوستولا قالت لنا هذاك قالت لنا غادي نديروا لكم حيت هو اللي مهم. داكشي الاخر قراوه بوحدكم حيت قال لك تقدر ترجع القرايه عن بعد وصافي. قالت لك غدير معنا غير الشابيتر 5. داكشي الاخر قالت لك نقراوه بوحدنا. داكور اوكي. اين اف اس تي هذه فست رشيديه داكور. دونك كاين لي لا سال اللي في كونطون، كاين اللي دار لي كومبليمون دو مات. داكور، نديرو تمارين في اوكي. دونك سو كو جو بروبوز لا سيونس الجايه ما غاديش تكون ممله بزاف، جو بونس هذه كانت شويه ممله حيت فيها غير الكور. دونك لا سيونس الجايه جو بونس ندير واحد التسويعه ديال نكملوا هاد لابارتي ديال الكور حيت بغيت نحيد عليا هادي شابتر باش ندخلوا للمات. دونك هادشي فيه غير الهضره بزاف. الاول فيه بزاف ديال الهضره. شنو درنا دابا؟ لا اوغوزمون طلقت لونجيسترومون، صافي ما طلقش لونجيسترومون. دونك هنا بغيت نناقشوا حتى لي زيدي، حيت لي زيدي ديال الميكانيك كوانتيك راهم احسن من لي ماتيماتيك. دونك الا فهمتي لي زيدي راه ديجا كتفهم شنو كدير من بعد لي كالكول.
دونك كاين يدخل لو بوتونسييل. اوكي دونك غادي نحاولوا سيون جاي جو بونس سوا نديروها كتياكور، حيت الكور في لا ميكانيك كوانتيك راه كيشبه لي تي دي. دونك دابا نشوفوا بان راه كيشبه. سي تي دي واحد ما كنهضرش عليه، تي دي واحد كيكون داكشي ديال فوريي ما كيستاجوش كاع، كيدير لك تدخل لك ديراكت تما وصافي، ما غاديش تستاجو بزاف، ماشي ما تستاجوش ما تستاجوش بزاف. اوكي دونك غادي نكملوا هاد لابارتي هادي. جو بونس سيون جاي غادي ندخلوا شرودينغر، ليكويس ديال شرودينغر نحيدو علينا. في لي بوتونسييل غادي نهضروا شويه على لي بوتونسييل ونديروا لا سوليسيون ديال شرودينغر في بوتونسييل كاري. دونك جو بون ولا لقيت واش غادي نبقاو نديروا حصه في السيمانه؟ هو كاين حصه في السيمانه، وهادشي اللي بغيت نقول. نقدر نديروا السيمانه الجايه نقدروا نديروا دو سيونس، نقدروا نشوف الا لقيت شي وقيته خاويه نديروا دو سيونس باش نافونسيو مزيان في هذا الكور هذا، حيت او موان خصنا نحيدوا علينا الكور في 3 سيونس 4 سيونس ماكسيموم باش ابري يبقاو لنا غير لي اكزرسيس. مو ابارتي من شرودينغر راه الكور كيولي يشبه لي زيكزرسيس، يعني بحال اللي كتخدم اكزرسيس. فاش ندخل في الكور ديال لابارتي ديال الشابيتر ديال ليكويسيون شرودينغر في ان ديمونسيون 3 ديمونسيون، غتلاحظوا بان بحال اللي كنخدم ان اكزرسيس، يعني كيفاش دير لا ريزوليوشن، الا كان هاد لو كا شنو خصك تسيبوزي، الا كان هاد لو كا اكسيتيرا. اوكي دونك لا سيونس الجايه غادي تكون غنحاولوا نوصلوا لي بوتونسييل. دونك غادي نهضر على لي زون دو ماتيير، لا تيوري ديال دو بروي نهضر عليها غير دغيا، ما غاديش نتعمقوا فيها بزاف، غنحط غير شنو قال دو بروي على لا ماتيير. نهضر على لا ديوريتي اون كوربوسكول ونمشي نيشان لا بارتيكول ليبر. اوكي ونهضر على لي كونسيديراسيون ديال بالنسبه للبارتيكول ليبر الا حطيتيها كي كندير نوصفو. حيت دابا المشكل قلنا بان هذا الموديل ديال بور راه مازال كيسبوزي بان الالكترون راه سيتي اون بارتيكول ياك. اون فيت من بعد غادي يجي دو بروي غادي يقول بان هذا الالكترون هذا راه ماشي بارتيكول راه اون. علاش؟ لا بلاتي هذا غادي تجي واحد الاكسبيريونس عاوتاني فيها. دونك باش نشرح لكم لونشينمون ديال لي زيدي ديال لا ميكانيك كوانتيك. ليكسبيريونس اللي غادي تجي ديفراكسيون ديال لي زيليكترون. دونك الا كان الالكترون سيتي اون ماس نورمالمون الا درتي ليكسبيريونس ديال لي فونكسيون شنو خصك تلقى؟ عندك هنا واحد الكره. دونك في لا فيزيك الا عندي واحد لوبجي انا ما كنعرفوش هذاك لوبجي واش اون ولا لا فيزيك كامله عندي سواء غادي تكون موجه سواء غادي تكون بارتيكول، ما كاينش حاجه واحده اخرى. الا بغيتي تعرف واش هذيك الحاجه اللي باغي تدرس انت واش موجه ولا بارتيكول بيان سور الا ما كنتيش كتشوفها مزيان. دونك شنو كدير ليكسبيريونس ديال لي فون ديال اليوم. الا كانت هاد لا بارتيكول سيتي ماس يعني بحال الكره كتصرف بحال الكره الا سيفتيها بجوج تقيبات من هنا شنو غادي دير هاد الكره؟ بديتي كتعاود نفس ليكسبيريونس درتي هنا واحد ليكرون. دونك هاد الكره عندها احتمال واحد غتجي يا اما غادي تدخل لهنا غادي تعطيك هنا واحد لاطاش يعني الطرف هنايا اولا تجي لهنا وتضرب هنا. يعني شنو غادي تلقى في ليكرون اللي مور لي فونت ديال اليوم؟ غتلقى دو تاش ما تلقاش شي حاجه اكثر. المغرب بيان سيغ ضربات هنايا والديبيات. هذيك الحاله نسيبوزي بان لي بيزور نيجليجابل باش ما تقوليش هاد اللعيب هادي. اوكي لي بيزور تري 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 فيبل. اوكي دونك غادي نلقى دو تاش. يعني الا شديتي الالكترون وحطيتيه هنايا الا حنا كنا كنعتبروا بان الالكترون سيتي ماس دونك راه سيتي بارتيكول. يعني فاش دير هاد الاكسبيريونس خصك تلقى دو تاش. ولا خديتي عاوتاني موجه دونك الا خديتي واحد الاوند شنو كتلقى في لوند؟ شنو كنلقى؟ شنو هو الفينومين اللي كنلقاو؟ دونك انت داك عارفينو ديفراكسيون. لا ماشي ديفراكسيون هذا راه فونت ديال اليوم ماشي فونت وحده. الانترفيرونس كتلقى لي زانترفيرونس. اوكي كتلقى شي حاجه دايره بحال هكا طاش كحله طاش لابور ليمينو طاش كحله. دونك هذوك كيتسموا لي زانترفيرونس كاين كونستركتيف وكاين ديستركتيف. دونك فاش كتكون لاطاش ليمينو كنقول بان كونستركتيف يعني الموجات داخلات يعني لا عطاتني بحال اللي عندك واحد الموجه جوج ديال لي فونكسيون جوج بيهم طالعين. الا درتي لا سوم ديالهم غادي تلقى شي حاجه كبيره. اوكي اما الا كانت واحد الفونكسيون بحال هكا تلاقات مع واحد لا فونكسيون دايره بحال هكا الا درتي لا سوم غتلقاها نول. اوكي حيت هذه زائد هذه عطاك هنايا زيرو هذه زائد. دونك هنا كنهضر على لي زانترفيرونس ديستركتيف. داكور دونك في لا فيزيك الا بغيت نيدونتيفي لوبجي المشكل ديال الالكترون كنلقاه الا طبقت عليه. حنا كنعرفوا بان الالكترون سيتي اون بارتيكول حيت عنده اون ماس. ولكن فاش كندير هاد الاكسبيريونس ديال الاخر كنلقى لي زانترفيرونس. ça veut dire quoi? ça veut dire que الالكترون راه ماشي بارتيكول دونك راه اون في نفس الوقت. اوكي دونك مشكل
مشكل كبير عاوتاني هذا. دونك هنا دو بغوي باش يهنيهم هذا المشكل غادي يقول لهم حقا بما ان اينشتاين، حيت اينشتاين قبل ما هضرتش عليه بزاف، اينشتاين سيبوز بان لو فوتون راه كيشبه لاماس، يعني قال بان لا لوميير عرفتي في لا لوميير قبل القرن 19 راه كنعرفوا بان الضوء راه شي حاجه راه اوند. علاش؟ حيت الا درتي لي زيكسبيريونس ديال لي فون ديال اليوم كتلقى لي انترفيرونس، صافي لا لوميير راه اوند الكترومagnétisme، هادشي اللي كنا كنقراو. اوكي دونك اينشتاين باش يفسر لي في الفوتون الكتريك راه اون فيت اعتبر بان لو فوتون، علاش سماه لو فوتون راه بحال اون ماس ان جي دو بارتيكول. دونك هو قال لك بان لو فوتون راه بحال ان جي دو بارتيكول، chaque particule عندها une énergie H nu. هذه l'hypothèse ديال اينشتاين. يعني اينشتاين شنو دار؟ اسوسيا لوند، اعتبرها بحال لا ماتيير باش يفسر لي فوتون الكتريك، بحال كتصرف بحال لا ماتيير. هنايا دو بغوي غادي يدير العكس، لا ماتيير يعني الالكترون كنعرفوا بانه ماتيير مي كيتصرف بحال لوند. دونك دو بغوي غادي يجمع لي هاد الجوج، يقول لي اون فيت راه عندي واحد ليكيفالونس اونتر لوند و لا ماتيير. يعني على l'échelle ميكروسكوبيك راه الا سولتيني انا قلت لي واش الالكترون واش اون ولا ماتيير، حيت في اكاديميك كيقولوا الالكترون سي اون اون بارتيكول، اوكي، او لا dualité entre particules. مي اون فيت هذه الا بغيتي غير نسامبليفيوها، مي اون فيت يمكن تقول بان شي ايطال اللي ما كنعرفوهاش مزيان، اوكي، حيت ما يمكنش شي حاجه تكون اون في نفس الوقت بارتيكول، شي حاجه اي لوجيك حتى هي كتبان لي. دونك الا سولك كتقول ني اوند ني بارتيكول، شي ايطا واحده اخرى ما كنعرفوهاش مزيان. اوكي دونك لو موند كوانتيك راه مازال اناكسيسيبل، يعني لي زيكسبيريونس صعيب ندير فيه لي زيكسبيريونس عليها ما فهموش مزيان. سي بون غنشوفوا بيان سور هاد لوند، بيان سور لا لوند كتكون عندها اون فونكسيون دونك كنشوفوا هاد لا فونكسيون دونك، هاد لا فونكسيون دونك كتخدع اون سيغتان ايكواسيون. دونك هذيك ليكواسيون غتكون هي ليكواسيون ديال شرودينغر، حيت موجه كتفاري في ليسباس وفي لو طون، دونك كتخدع لواحد القانون او واحد ليكواسيون. دونك في الميكانيك كوانتيك غادي تخدع لواحد ليكواسيون ديال شرودينغر. اوكي ليكواسيون ديال شرودينغر عاوتاني تعطينا واحد المشكل كبير، تعطينا واحد الفينومين ديال سوبربوزيسيون. سا فيدير كوا سوبربوزيسيون؟ سا فيدير غير لقيتي واحد لوند سوليسيون لهادي ولقيتي واحد لوند واحده اخرى حتى هي سوليسيون ديال ليكواسيون شرودينغر، بما ان ليكواسيون شرودينغر الى لينيير، سا فيدير كو لامدا بسي 1 زائد لامدا 1 بسي 1 زائد لامدا 2 بسي 2 حتى هي غادي تكون سوليسيون ديال ليكواسيون شرودينغر. هذه كتبان لي ماتيماتيكمون فيها شي مشكل، مي فيزيكمون راه كاين مشكل كبير. سا فيدير الالكترون مثلا فاش كيكون في هذا النيفو كيكون كاركتيريزي بان سيغتان فونكسيون دون، واش كيكون في هذا النيفو هذا مثلا التحتاني كيكون عنده كاركتيريزي بان سيغتان دون. شنو كتقول لي ليكواسيون شرودينغر؟ كتقول لي بان لا كومبينيزون لينيير ما بين هاد الجوج هادو حتى هي راه سوليسيون. سا فيدير الالكترون يمكن له يكون في هاد الجوج ديال البلايص او ميم طون. دونك هذا عاوتاني بروبليم عاوتاني كبير، ماشي غير جوج ديال البلايص، انفينيتي ديال البلايص. وهذه كاركتيريزاسيون نورمالمون الا اعتبرت الالكترون راه اوند راه ما فيهاش مشكل، حيت لوند راه ما عندهاش اون بوزيسيون بيان ديفيني. فاش كنقول موجه راه عندها اون اكستونسيون في ليسباس، يعني يمكن لا تكون هنا يمكن لا تكون، يعني كتكون في هذه البلايص كاملين في نفس الوقت. ولكن الا اعتبرتي بارتيكول ما يمكنلكش تقول لي راه كاينه هنا وكاينه هنا وكاينه هنا وكاينه هنا في نفس الوقت او ميم طون. داكا دونك هادشي اللي غادي يكون السيونس الجايه غادي نهضروا ندير شويه ديال الهضره، اولا جو بونس غادي نسالي مع لي في فوتوريكتيك كندير واحد البروبليم باش نتسناو منه، وندوز لي في كونطون حتى هو غادي ندير له بروبليم. دونك لي في كونطون عاوتاني واحد ليشيك الثاني، ليشيك الثالث ديال لا ميكانيك كلاسيك هو هاد لي في كونطون. كتشد واحد الفوتون الكترون ولا فوتون كتعرف فوتون وي كضرب فوتون بالكترون كضربو بفوتون كيبان لك واحد لي في واحد اخر. دونك هذا غادي كنفضل انني نديرو بروبليم ومن بعد ندخل ليكواسيون ديال شرودينغر نيشان. اوكي كاين دي كيسيون؟ كان عندي دي كيسيون؟ Non, monsieur, tout est clair. Merci. اوكي داكور معنا. اوكي سي بون بالنسبه لكلش. Oui, c'est bon. اوكي دونك ما كاينش دي كيسيون. داكور دونك لي كيسيون جو بونس فاش ندخل لشرودينغر
هو لي فيشي ديال لي كالكول. دونك لونجسترومون اون فوا غادي نسالي غادي نحطو، اون فوا غادي يتسالى غادي نحطو، والبي دي اف انا غادي ندوزو لكم دابا. بالنسبه لي ريفيرونس نحط لكم واحد كتيب زويون، دونك الا لقيتو الوقت حاولوا تطبعوه وتخليوه عندكم، الا لقيتو في المكتبه مزيان. دونك هادشي اللي كاين. نتلاقاو في السهره وحده اخرى. جو بونس السيمانه الجايه بيان سور اللي بغى افونسي في الكور مزيان راني حاط واحد الفيديوهات قدامين شي شويه في اليوتيوب، نمشي تبعهم شويه عليه يربح شويه ديال الوقت باش يجي لهنا غادي يجي فاهم كلشي. هنا بقى ياخذ غير لي ديتاي. داكور. عفاك حمزه، نسولك واحد الحاجه لاحظت. واش بالنسبه لي شابيتر الجايين ما اشنو غنحتاجو في الماط بالنسبه للجبر؟ اللي كانت شي حاجه نراجعوها ولا شي حاجه؟ بالنسبه ليش الشابيتر ديال الميكانيك كوانتي ولا ديال الجبر قلتي؟ لا الكوانتي في الجبر، واش تصحى في الجبر؟ لا دوختي. تقدر على الجبر ولا على الميكانيك كوانتي؟ لا دابا كنهضر على الميكانيك كوانتي، قلت خصنا فيها الماط. وي خصني واحد شويه ديال الماط. الماط اللي غادي نحتاج واحد الماط شويه ساهل، يعني دابا نديرو يعني ماشي شي حاجه كومبليكي. دونك غادي نديرو واحد الرابط حتى نعطي واحد شويه ديال الوقت سيرتو فاش قبل ما ندخل لي بوستولا. دونك لي بوستولا كيحتاج واحد شويه د الماط، دونك ماشي شي حاجه اللي كومبليكي يعني بلا ما تدوخوا راسكم. سينو اللي بغيتي افونسي غادي نعطيك واحد الكتيب ولا لي فيديو قدامين تنصيفطهم. صافي كتب لنا الكتيب الله يحفظك. شكرا داكور اوكي ماشي مشكل. يلا مع السلامه. ليله سعيده. Bien.